Voilà، يعني مي خالتها عندها ولدها هو اللي خداني. Donc حبست من ال quatrième année، هادشي في 93. هادشي في 93، يعني صابوا لي الوراق، جيت لهنايا استمرت الحياة هي هذيك، ولدت الوليدات، يعني تزوجت، جيت عندي بقى عندي 16 عام، ولدي الكبير ولدت على 17 عام. ما شاء الله، 17 سنة. يعني شوية الوالد كان عندنا شوية صعيب، ما عندكش حق تنعسي في شي بلاصة، دوز مع كاين الخوف بقى فيا حتى جيت تزوجت، وما كنخاف منه بزاف. يعني كنت كاع اللي عندي خاصني نخدم اي حاجة رسلها للوالد، يعني شوية كانت الحالة شوية ضعيفة شوية. من بعد وليت خدامه، لا شهرية ديالتي كاملة خاصني ضروري الوالد الوالد الوالد. من بعد استمرت الحياة شوية، الراجل شوية هو ديك الساعة انا كنت عشتي مع الراجل في الغربة، كان هو عايش كان عايش برا، هو بكري. هو زايد هنايا، يعني حتى شوية العربية عنده شوية قليله شوية، زايد هنا زايد. هي هذيك. مني بقيت استمرت الحياة، شرينا الدار الاولى. الجوجه بلاتي، انت ديك الساعات بلاتي مني جيتي ديك الساعات لفرنسا، شنو هي واش دغيا تاقلمتي؟ كاين ديك السهولة باش كاين زعما كتقدر زعما تعيشي مع الناس شوية بشوية؟ ما يعني كان هو شي واحد الانسان اللي درويش، يعني ماشي واحد اللي قبيح اللي كيضرب ولا يعني راه عارف الغربة هنا، ما يعني عايشه حياة زوينة الحمد لله. في الاول كان شوية خدام على قد الحال، ولكن من بعد خدا خدمة زوينة، ويعني ودرت لاباس، وكنمشي للمغرب كل عام، الطوموبيلات زوينين، نعيش حياة زوينة، يعني ديك الحياة زوينة عجباتني الحياة، يعني واخا شوية الغربة ولكن معليش، يعني الوالدين كنمشي عندهم كل عام نرسل ليهم، زعما كاين حياة زوينة. الا الحياة ديالي شوية، اختي هذيك الصغيرة اللي خليتها كانت كتقرا في عندها 5 سنين هذيك الساعة، كانت مني جيت كبرات شوية دارت 17 عام. هادشي نحكي لك على دوزت الحياة زوينة. جيت لفرنسا مر 93، يعني من 93 حتى 2003 هنا الحياة ديالي رجعت 10 سنين عذاب. هذيك الحياة اللي زوينة من 93 حتى 2003، يعني تقريبا 10 سنين زوينة. شوية اختي بدات معها كتقرا تما كاين في ال collège، شوية مع خويا خليته تا هو شوية كبر ولا شوية صعيب معاها، قلت انا غادا تبقى تما، كاين الوالد شوية عنده ديك النفس قاصحة شوية، غادي نجيبها نصايب لها الوراق. ولاو عندي ما حكيت لك، يعني شريت قلت لك 4 الديور تبارك الله، وحده كنت كاريها فيها بزاف ديال les appartements. لقيت واحد الانسان قال لي كان كاري عندي، قلت لي غتصايب لي الوراق لاختي وجيبها، بغيتي تتزوج بها تزوج بها، ما بغيتيش moi صايب لها الوراق، بغيت اختي تجي معايا هنايا. شكون؟ ما فهمتش، لا عاودي لي هذه الفكرة ما استوعبتهاش مزيان، ما تزربيش باش ما نحرقوش يعني المرض. راني شوية دايرة في الاسئلة غير معليش، شوف غير تهدن غير بشوية عليك، وهذا باش حتى حنا نشدوا معاك الخيط مزيان. كيفاش جات الفكرة ديال هاد اختك تجيبيها؟ علاش؟ واش كنتي كتشوفيها مثلا وسط خوتك ضاغطين عليها؟ كان شوية هي شفتها مع خويا شوية قبيح معاها، كاينه الصلابة يعني voilà. يعني هما دابا انا الوالد كنت واحد التربية قاصحة معايا بزاف، يعني كليت العصا بالمعقول وعلى والو. بحال اللي مني انا جيت الوالد بقاو هي ولات هي بحال اللي ما بقاوش كيضربوها لا والو، زعما كان كيقولوا واخا دير زعما كي اللبساله ما كي عزيزه في الدار، ما كاينش اللي كيدوي معاها الا خويا. مني بدات تقرا هي وياه ولات في ال collège كدير شوية شوية البساله، قال حسن، قلت انا غادي نهنيكم انا من هذاك الصداع، انا غنجيبها هنا وتبرك حدايا، منها تونسني، منها نفك الوالدة من ربما المشاكل راك عارف مع الوالد صعيب، ما بغيت نعتقها معاكي. وما الوالدين ما كانوا عمرهم قالوا لك زعما اختك ديها ولا حداك ولا بنيتي كذا؟ لا ما قالوش ليا وما ديها، هما بال contraire قالوا لي مع كاين تي حنا حنا مش بزاف، يعني انا وكاين خويا واختي، مع كاين قال لك مع كاين تي مشيتي صغيرة وبقات فينا الحرقة ديالك اللي تي مشيتي صغيرة، ما كانوش كاع هما هدف باش نجيبها. انا اللي بغيت قلت باش ولو انا كنت شفتها كتقرا وبقات غاده ومستمرة زوين ما كنتش غنجيبها، انا بانت ليا مش. دارت شي حوايج. هي قلت انا مني خويا قال لي راني شفتها. وما عمرك تخوفتي؟ قلت لي انا غنعتقك منها. دابا هذيك زعما بما انها زعما ماشي زعما فيها صليبه، وانت كنتي عرفتي اش كان تيقول لك خوك زعما على تواصل معك، هو كان كيقول لك باللي راه صليبه وداك الشيء اللي كانت كدير وداك الشيء. ما فكرتش هذاك الشيء غديرو معايا انا، ما ظنيتش، ما كنتش زعما انا ماشي على دابا انا عايز زعما بلاتي، واش ما تخوفتيش في الاول؟ ما جاتكش فكرة زعما ديال ربما تبقاي حاضياها؟ لا كانت عندي فرحانة يعني في الخدمة. لا ماشي هي، انت واش ما تخوفتيش؟ واش انت ما جاتكش الخوف في الاول؟ والو، ما تخوفتش والو، ما خديتش شي فكرة، ما طاحت عليا حتى شي فكرة في البال. ويعني انايا الزوج ديالي من دوك النوع اللي درويش، ما عمري ما شفت عليه شي حاجة خايبة باش انا غادي نتخوف، يعني 100% كنت كنشوفو نيشان. ما وهو براسو مني كنتي بغيتي ديري هاد الخطوة قال لك ماشي مشكل ولا اعترض ولا ساعدني؟ لا ساعدني، بال contraire. مشيت انا وياه المرة الاولى، ويعني باش تصايب الوراق يعني مشينا شحال من مرة كنهبطوا المغرب، وفي الاخر هو نهار مشى، هو اللي مشى جابها كاع. لكن ما تعرضش ليا وانا ما قالش ليا لا علاش كيفاش. ايوا قلت لك واحد النهار واحد الليلة كان بحال هكا جات هي بركا، دخلتها شوية تتعلم اللغة الفرنسية، كنخلص ليها في السوايع بالفرنسيه. على شحال من عمر ديتيها؟ على 14 عام. جبتها عندها 17 عام. 17 عام سنة. 17 يعني بقات عندي باقا ما كملاش كاع 18 عام باش تجي معاها في ال permis من المغرب. قلت انا معليش ندوزو ليها هنا في فرنسا، واخا صعيب غندوزو ليها هنا. يعني على قبل اللغة وداك الشيء قلت معليش ندوزو ليه هنايا. يعني جبتها واحد الليلة باركين بحال هكا كنهضروا بحال هكا، غير كينضحكوا معنا شي جيران عارضين عليهم، وبداو قالوا سميت واحد الجار بدا كيهضر قال علاش من حتى هي فرحاتك عندك زعما كاين جوج خواتات، هادي وحده تخدم وحده تحضي الولاد. ما عرفت كيفاش هو دارت لي ديك الفكرة في راسو بحال هكا، حنا دايرين كنضحكوا، هو بحال اللي خداها ما عرفت بسهولة ولا ما عرفت كيفاش تدخلت لي للراس ديالو. من الغد شوية بدا كيهضر معايا بصح واش ممكن، قلت له هادو اللي كنتو معاهم هما عرب مغاربة مسلمين نيت؟ ايه لا مغاربة هادو مغاربة حدانا، عرض عليهم، كان جابت الوالدة ديالها من البلاد، وحنا من الطبع ديالنا ما يجيش واحد من البلاد كنعرضوا عليه. يعني مني مشات دات الام ديالها، هي حدايا دات الام ديالها تنعس، رجعات هي سهرات هي وراجلها، وبدينا كنضحكوا. راجلها اللي جبد هاد الهضرة، بدا كيقول راجلي هاد الهضرة بحال هكا. صافي راجلي مع الصباح غادي بيا الخدمة ويقول لي بصح هذاك الشيء اللي كتقولوا البارح. قلت لي لا راه ما يمكنش، فكر شوية وراه لا وراه حرام وراه هادي وراه هادي. بديت قال لي وصافي واسمحي لي انا راه كنتحبها بصح. قلت لي لا. دازت سيمانه نفس الهضرة، شهر نفس الهضرة، شوية. وهذا الراجل قلتي لي تزاد تما، هو مغربي ولكن خلق تما هو. خلق تما هنايا. هكذا شوية. وانا قلت اش غندير، غندوي مع اختي اللي غنهضر معاك، قلت لها شوفي اش قال واش قال. قالت لي لا لا، قلت لها انت راه نتيق فيك، هو راه بحال اللي ماشي يعني كيفاش غنقول لها يعني واحد اللي انية يعني فيه ساعة كيتصنت. قلت لها شوفي هو راه معك، راه قلت لك كان يعني واعي وعلى الوعي ديالو فاهم، راه ما غيقولش هذه الكلمة، ما تدخلش لي كاع الراس ديالو، دابا انت اللي غنتيق فيك وهذه. قالت لي صافي ما كاينش مشكل. اذا صافي بحالكم ما صافي هذه بقيت واحد دوزت واحد الشهر كله صافي مرضت في راسي بهذيك الهضرة ديالو. قلت غنمشي عند الوالدة شوية، يعني مني جات اختي باقي ما عاودتش رجعت، غادي نمشي ندير الوليدات ونمشي نبرك مع الوالدة شوية. جيت عند الوالدة بديت كنعاود لها، قلت لها راه اش قال لي واش قال لي. قالت لي لا يمكن ها انت صافي انت غتيقي في اختك، هو راه بغا عايص كره يصحابها جاتو عادية. ما علينا. دوزت هذاك الشهر تما كاين في المغرب، هادشي في 2003، نفس العام اللي جات فيه، باقا ما كملتش العام. نفس العام ديال 2003. هبطت للمغرب دوزت داك الشهر. مني جيت قال لي علاش جيتي في ساعة؟ اوه كيفاش انا مشيت وما مني جيت ما سول وتا كاع مني جيتي قال لك راكي شفتك جيتي زربانه بزاف مني جيتي في ساعة. ما جيتي في ساعة وما قالش لي، وما قلت لها ما توحشتي لا وليداتك لا والو، ما هضرش معايا. صافي كي بديت كنهضر معاه في عندنا يعني سميتو كواحد الدار فيها الكرايه بحال هكا، دوك الكرايه بداو رجعت لي الفكرة اللي قال لي هذاك سعداتك. لا مني عندك جوج، وحده تقابل لك الدراري وحده تبقى معاك. صافي انا مني مشيت العوض، انا الخطا اللي درت هي مني مشيت داك الشهر كانت في الاول غير من جهة وحده، هذاك الشهر اللي مشيت فيه دور ليا حتى هي راسها. مني جيت للكرايه كل واحد كيقول لي كلمه، كل واحد كيقول لي كلمه، كاين اللي كيبغي يقول لي، وليت كنت ذاك النوع اللي كندخل عند الكرايه. وهاد الكرايه هادو تما اجانب نيت ولا مغاربة فيهم؟ لا اجانب، لا كور اللي كاريه ليهم اكثرية كان عا شي جوج عرب، الاخرين كلهم كانوا عا كور. واش كانوا كيقولوا لك هادو زعما؟ هادو كرايه زعما كاين مني بحال كارين، يعني الدار فيها سبعة ديال l'appartement وانا شاده الدار حداهم، بحال هي الدار كبيرة بحال واحد يقول بحال un immeuble. وانا شاده دار بوحدي والجهة فيها السبعة ديال les apparts كلهم هي وانا ساكنة حداهم، وكاملين كيحترموني، ها مولات الدار جايه، مولات الدار جايه. بحال وليت ملي كنت ندوز بحال هكا كنشوف هي بديك الشوفه ماشي هي هذيك، كاين اللي كيحتقرني، كاين اللي ما يبقاش عاطيني قيمه. قلت انا علاش ولاو دوك الكرايه ما بقاوش كيحترموني نهائيا؟ شنو كاين؟ كل واحد كينطق ليا بكلمه، خلي يقول لي شفت راجلك، كان يقول لي وقت اختك هادي وتا هادي. صافي وليت كنقول اش غندير اش غندير. كاين واحد شي مغاربة تما كاين حدايا قالوا لي كاريني. اش قالوا ليك دابا هما؟ انا نقول لناش قالوا ليك هاد الرجال ولا هاد النساء اللي ولاو كينقصوا منك؟ ولاو كيقولوا لي اشنو، بحال كاين اللي كيقول لي كتحابي راسك درتي شي حاجة زوينة جبتي اختك وراك درتيها خطا. كاين اللي كيقول لي عندك تصابي راسك غيبقاو عندك الديور، راه غطلقي، راه ما تبقى عندك والو. كاين اللي كيقول لي ويلي، كاين اللي النصارى تقول لك ويلي حشومه وراجلك كياخذ. كيقول ما تيجوكش face، تيقول لك داكشي غير مباشر. كل واحد والكلمة اللي بغى يقولها لي، يعني كلشي بدا كيقول لي هما، يعني كيقولوا لي وانا راه كتجمعي. فايته سامعه ديك الهضره. وليت متيقه وما متيقاش شويه. قلت انا بغيت نشوف بعيني، ما بقى ما متاكدش. هي ملي كندوي معها تقول لي لا وهو يقول لي لا، وصافي شوية كيبان ليا هو مابقاش كيخدم وعندو كان هو تميك الساعة في ال régleur، يعني كيريغلي les machines ديال في l'usine، كيمشي عا يريغل على les machines في الليل. منك حتى الخدمة ما بقاش كيخدم لا والو. من شفتو منك قلت هذا هو ميجد داك النوع اللي ما كيمنك خدمته هي شي حاجة مهمة بالنسبة ليه. بدات كان واحد المرة وانا كان جاية الخدمة بحال هكا وكنشوف هذوك البنات خدامات معايا كلهم كيبداو كيضحكوا، قالوا لي راه ملي مشيتي للمغرب راه راجلك راه جاب اختك وكلاو هنايا. انا كنت خدامه ديك الساعة في واحد ال restaurant كنت serveuse. قالوا لي راه مني راه جاو هنا كلاو هنايا. بديت كنعاود لهم قلت لهم ما عرفتوا تصوروا تكونوا في بلاصتي، شوفوا اش وقع لكم واش وقع لكم، راه ماشي انتم اللي قلتوا لي الهضره، راه حتى الكرايه ديالي اش قالوا لي. ويقولوا لي لا ما لا لا، قالت لي ما بغيناش بلاصتك لهنا، جا عندنا في البلاصة ديالك. اوات لهاد الدرجه. صافي كنجي للدار كنهضر مع وراه حتى وحده فيهم ما غادي تبغي تكون راجلها دايا ليها. كلهم قالوا لي نفس الهضره. نفس الهضره. طبيعي. غادا نرجع هذاك الاول اللي صايب ليها الوراق هو اللي جابها. وانا نقول ليه، قلت ليه انت كيفاش ما واش هي دارت شي mariage blanc باش جات ولا شنو دار؟ دارت mariage، لا خداها هو، هو ما باغيش سميتو، هو مو فرنسية وهو من الجزائر، يعني زعما كاين هو بالنسبة ليه قال لك انا درتها معاه في الاول، قلت لي بغيتي غادي تتزوج ولا تصايب لها الوراق اللي بغيتي. الوالدين قال لك مني حتى هو اصلو داك الشيء ولا مني اصلو زعما كاين حتى هو مغربي ما كاينش مشكل، خليها بعدا ديها تبرك معاك، وتا لا كان شي جواج ديال الصح جيبيهم ونديروا لهم العرس، دابا خليها تمشي ولا كان شي حاجة مزيانه ونديروا العرس. هي هذيك mariage blanc، زواج ابيض. بحال هكا في الاول، ولكن في الاول هادشي اللي هما الوالدة قالت لي يا بنتي انا لا كان يبان لي تزيري من الاحسن، مازال الوالد قال لك لا بقى صغيرة خليها بعدا تتمشي بعدا راسها وعاد نشوف. اي مشيتي لالا عند هذاك اللي صايب لها الوراق؟ مشيت عنده قلت لي هو تا هو كاري عندي، راه يعني راه تا هو راه حدايا زعما. قلت لي شفت مني مشيت للمغرب كيفاش باش بان لك؟ هي كانت ديك الساعة كتخدم وكتنعس في الخدمة اللي خدامه فيها، كانت كتحضي شي وليدات صغار وكتنعس عند دوك الناس اللي حاضيه لهم وليداتهم. قلت لي ما شفتي حتى شي حاجه؟ ما هي كتقول لي من بعد غنقدر ناخذها لا بغاو والديك غناخذها، ما جاتك لا غيرها، ما شفتي حتى شي حاجه؟ قال لي شفت ولكن راه ما نقدرش نقول لك، راني خفت من الصداع. انا شفت شي حوايج. بدا كيعاود ليا، دازت واحد شي. شنو شاف؟ شنو قال لك؟ شنو عاود لك؟ قال لي شفتهم راكبين في الطوموبيل بجوج. قلت له زعما كاين راك راه وصلها. قال لي لا، ما الطوموبيل ماشي معيار زعما باللي راه عندها علاقة هي وياه، خاصة انك انت خليتيها معاه زعما الا غانو غياكلوا في مطعم وخليتيهم في الدار كاع غالقين عليهم، فما ادراك الطوموبيل اللي في الشارع والمطعم اللي غيمشيو ليه زعما ماشي مبرر اللي غادي يقدر يثبت لك الخيانة ديالو لك. لا. ولكن انا قلت لها ما تجيش للدار كاع، انا قلت لها بقاي فين انت كنتي حاضيه دوك الدراري غتبقاي عندهم، انا قلت لها ما تجيش، ما كانش حق لها كاع غتجي، حيت انا مني ما عيطت عليا في التليفون ما لا هي لا هو ما سولوش، يعني مني جيتش قلت لها واش بقيتي عند هذوك الناس. اول مرة انا كي نزلت قلت لها علاش ما جاتش معاك، خاص غدا ما تلقاتش ليا اليوم معاك، قال لي ما بغاتش. شوية عيطت عليها قالت لي لا راه ما قالش لي عاودي معايا، يعني هما بجوج كيبداو يتناقضوا في الهضرة، واحد ما قال لي الحقيقة. انا بحال اللي كيبان لي داك الشيء كيبان لي، ولكن بحال اللي ما باغاش ندخل راسي راه بصح. فتك بالحتيت انا ملي مشيت ديت معايا البنيتات بجوج وخليت الولد. اييه الولد دابا راه تبارك الله راه يعني زايد في 94، دابا راه عنده 28 عام، يعني انا راه عندي 46 زايدة في 77، عنده 28 عام. ديك الساعة كانت باقي شوية، باقي عنده ديك 11 عام بحال هكا تقريبا. قال لي بدا ملي خليتي الولد فين؟ خليتي الولد هو كيقول لي اسمح لي، خليتي الولد في فرنسا وديتي معاك البنات؟ خليته مع باه مني مشيت، خليته مع باه. بدا مرة هو ولا كيقول لي شي، كيهضر ليا ماما انا شفت مرة شفت non، قال لي ماما راه خالتي راه كانت معانا ما مشات عند فين خليتي، لا كتنعس هنا وباقي صغير. مرة يقول لي وانا كنشوفها كل ليلة كناكلوا برا، هي كتقول لي ما جيتش، ما عرفتش شكون تيق وشكون ما تيقتش. انا راه كيبان لي داكشي راه باين، ولكن انا ما عرفتش، ما بغاش بحال ما بغاش نتيق وصافي. وليت صافي قوات عليا بزاف الهضرة. واحد الليلة وانا نشدهم بجوج، قال لي واحد المغربية ومغربي قالوا لي اش غنقول لك، علاش ما ترسليهاش للبلاد تمشي لدارهم، ارسليها. قلت لهم انا خفت تعود دير شي حاجة كثار، والله ما انا نستحمل ولا الوالدة والوالد، معليش. قال لك هادشي هو راه غتضيعي كلشي. قلت لهم معليش، اللهم نصبر في حقي وما نخليش الوالدة تكرفص لي علاش رجعت وكيفاش وعلاش معليش انا غنستحمل هادشي كامل. وكنتي تقولي ليها الواقع والوالدة ديالك وداك الشيء. هذا هو ال défaut، الغلط اللي وحلت فيه، هذا هو الغلط اللي درت من امتى وحلت فيه حتى هاد العام عاد وحلت فيه. علاش انا تزيرت هاد العام عاد وحلت فيه كلشي داكشي كامل اللي درت عليها دارتو ليا هاد العام. عاد واخا احنا جايين معاك بلا ما نحرقوا المراحل بشوية بشوية باش ما نضيعوش الخيط البوح. واخا والله الا كنتفكر دابا هادشي بحال الا يلاه كتجيني بحال قريب، بحال يلاه. ايوا قلت لك ما من بعد داكشي بديت واحد النهار صافي قلت انا غادي كيف قالوا لي الناس علاش ما تشديهمش بجوج. هذوك الناس اللي كانوا قالوا لي كانوا كارين عندي، يعني كان واحد الولد قال لك شديهم بجوج وواجهيهم بجوج، ماشي كل واحد دوي معاه بوحدو. voilà. وهذاك اللي قالوا لي كانوا يلاه البنت هي بنت فرنسا وجابت واحد الولد من المغرب. وكانوا يعني ما عندهمش بزاف، يعني يلاه جاية يلاه غتاخذ السكنة. كنت معاوناهم، ما كنتش كنتخلص منهم معاهم في الكرا، خليت ليهم. كنت كنقول لهم حيت يعني كاينه واحد حنا هنايا كيقولوا l'APL، يعني المخزن كيخلص النص ومول واللي كاري يعطي le reste، يعني اللي بقى. يعني كنقول لهم انا صافي لا كانت شي حاجة غناخذها من l'APL وشي الاخر بلا ما تعطيو ليا نتوما يلاه بديتو باقي صغار، ما كنتش ناخذ من عندهم. نهار مشاو ديك الساعة متحولوا من عندي، خداو واحد السكنة وكلشي، وما ولاو كيمشي عندهم، يعني اختي وراجلي ولا كيمشي عندهم. وما يقولوا لي اش غنقول لك، انت راه كنتي كتفاهمتي معنا زوين، وكنتي الكرا ما كنتيش تخلصي من عندنا، وكنتي كديري علينا بحالك، يعني ما كتربحي حتى شي حاجة، يعني خير منك. اما هما راه كيجيو عندنا وراه كيتقداو وراه كيجيبوا لينا كل ليلة اش كيجيبوا، وراه كيجيو يباتوا عندي. الراجل والمراة راه كيجيو عندنا. قلت لي وانتم علاش كتدخلوهم؟ قالت لك ما قدرناش نجروا عليهم، ولكن حنا فكرنا مع راسنا وقلنا هما ما كيجيبوش هادشي لينا بحال هكا، راه كيجيو على حاجتهم، اما انت درتيه لينا غير خير منك. ما بقيناش استحملنا يبقاو يجيو عندنا الليلة، راهم جايين عندنا وانت غادا تكوني انت حاضره. واخا. هي هذيك كيجيو الناس عيط هما مشيت انايا. انت شنو كان قال لك هو قبل؟ شنو كان قال لك؟ اني غادي نتعطل ولا مثلا هي قالت لك راه كانت في شي قنت اخر؟ قال لي انا غادي عند اختي، قال لي انا غادي عند اختي، وهي قالت لي انا ديك الليلة خدامه، انا غنعس على دوك الناس اللي خدامه عندهم ما غنجيش. هكاك. حيت هادشي كامل ومحتفظه عليه، ما كنخليهاش وراه دابا لي ليها وعندك وعندك، وهادشي راه كله كدير فيه. هو صافي ديك الساعة ريح من الخدمة. واخا. هي هذيك مشيت عند الناس كنريح بحال هكا، كتدخل هي قلت لها وقلت لي غتنعسي عند الناس، قالت لي راه ما بغيتش، ما عجبنيش الحال، ما علينا. هو شوية حتى جا بدا كيعاير في هذاك الراجل، قال لي درتي لي ال piège، درتي لي زعما كاين علاش ما بلاتي بعدا بلاتي مني جا واش دخل وشافك مباشرة؟ شنو قال لك؟ اجابك لهنا؟ عاودي لي بالتفاصيل شنو طرا. لا جات انايا باركه، جات دخل هو باقي هاز الكاطو في يدو، جايب واحد الحلوة حطها ويقول، قلت ليه انايا، قال لي خليتي الدراري، خليتي الدراري بوحدهم. قلت ليه خليتهم بوحدهم، وراه كاين واحد كانوا نيش كرايه باقيين عندي، قلت ليه راه مخليهم مع واحد البنت حدايا، عارفه هي كتحدا واحد، كنقول لها ردي بالك، واحد الصرانيه كاريه عندي. قلت ليه وراك عارفه وانت ما فكرتيش ليهم التالي، قلتي لي كبار ديك الساعات الدراري كانوا ياك، وراه في نفس العام هادشي راه فيه كندوي لك toujours في 2003، هادشي باقي ما فتناش، راه ما بيناتهم في العام واحد بعدا، يعني باقي ما لحقش حتى الصيف، باقي ما لحقش هادشي. يعني انت جبتيها في 2002 2003 2003 كانوا الدراري باقيين صغار، 11 عام عند الولد والبنات، 11 عام. علاش هما كانوا ديك الساعة باقيين صغار؟ هو قلت لي voilà دابا انا مابقاش عاكوني بالخدمة، يقولوا لي الجيران يقولوا لي كيفاش، قول لي شي حاجة شنو كاين. قدام الناس جات باقا ما مشاتش هي قدام الناس، قدام هذوك الناس هادو اللي مشيت عندهم. قلت لهم دابا غتقول لي الحقيقة، راه بزاف الناس اش كيقولوا، قولوا لي. هضر معايا هو قال لي شوفي صوري اختك، يعني الا بغاتنا نكملوا في هذه العلاقة اللي حنا فيها نبقاو، بغاتنا نحبسوا بهاد الوقاحة، السهولة، بواحد السهولة، بواحد البرودة. وانا راه العافية شعله فيا وعند الناس، وحلفت للمراة والراجل قلت لهم ما نغوت ما ندير لا صداع لا والو، ما تخافوش، لان لا غوتي يعيطوا على سميتو على البوليس. قلت لهم حلفت لهم بانه ما تخافوش، غير عاونوني باش نحيد هذا المشكل، راني انا تعبت في راسي. قالوا لي بهذه البرودة، وهو مازال، لان هو كان قال لي الهضرة شحال، يعني هو ما جاتنيش صعيبة منه، هي جاتني صعيبة منها. هي شافت فيا ما بغاش تنسى ليا لحد الان، شافت فيا قلت لها شوفي بلا ما نذكر السمية ديالها، قالت لي قلت لها شوفي حشومه وراني اختك كبر منك. وراه قلتي ليه في الاول شنو كاين وداك الشيء راه ماشي معقول، واخا هو خدا شي حاجة في راسو ما بغاش تحيد ليا، ما بغاش يتنازل لي. هي اللي اول مرة غادا تصارحني. قلت لها شوفي انت دخلتها للبيت، مني قال لي هو هاد الهضرة قبل ما نهضر معاها قدامه، دخلتها للبيت عند الناس وبقيت معاك. قلت لها انت اختي شوفي وراه حشومه وراه ما تجيش وهادي وهادي، وقولي لي انا ما كنامنش بداك هاد الشوافه وهاد التخربيق، انا كنت نقول شي داك الشيء التخربيق، ما اش وليت نقول لها يا ربي تسمح لي، وليت نقول لها ياك ما شفتي راسك وليتي كتبغي نقدر ندير لك شي حاجة. هذيك الساعة ديك العقل ديال 2003 انا براسي راه كان عندي راه يلاه مش معاك مازال دابا راه 46 عام، مازال دابا راه الواحد كيدير العقل. وليت نقول لها نديك اختي هادشي داك اللي كيقولوا كنسمعوا بهم كيقولوا الشوافه نديك عندها باش تحيد لك البغيان ديالو. وما كتهضرش، انا داويه وانا داويه. وقلت لها انت الساعة اللي غايقول لك شوفي، قلت لها كيفاش كانت كتشوف فيك، كيفاش كانت عينيها في عينيك؟ حانيه راسها بحال هكا، حانيه راسها وما كتشوفش فيا. دابا شحال من عام، من 2003 فيما كنشوف في وجهها دابا لحد الان ما كتقدرش تشوف فيا. وملي كنشوف فيها كنتفكر ديك الهضرة اللي قالت لي. قلت لها كنهز لها في وجهها، شاده بيدي وكنهز لها في وجهها كنقول لها شوفي فيا غير قولي لي اشنو اللي خلاك تتعلقي به، هذه حشومه وراه هو براسها راه فاميلتنا وراه حشومه، وفكري الوالد وفكري الوالدة وراه الوالد صعيب. هضرت شي تقريبا نفس مصطفى واحد شي ساعة وانا كنهضر معاها. في الاخر قالت لي، قلت لها انت وراه لا مشيتي، يعني كانت كل هذه المدة ساكته، السكوت علامة الاعتراف، السكوت. قلت لها انت هو بارك في الصاله ودابا انت غتقول ليه. قالت لي قالت لي نطقت لي بالكلمة، قالت لي وكي غندير راه دارو. قلت لها شوفي انا الدار ما لقيتش عنده، انا لقيت كاري على appartement، انا اللي خدمت وخدمت معاه ورضيتو معاه كاين بالديور. قلت له انا راني خدمت. انت مشيتي ديك الساعات انت لفرنسا؟ مشيت 93 93 93. قلت لها شوفي، قلت لها انا انت راه، قلت لها ودي وراه، قلت لها في الحق بالحق، قلت لها انت راه ما ديالو، راه حنا كنخلصوا على الكريدي، يعني على الكرا هو اللي كي يعني شريناهم خاصين وبدينا كنصاوبوا فيهم، حتى انا كنعاونو، حتى انا كنصايب معاه الشراجم، حتى انا ندير نحط معاه الجليج، حتى انا تعاونت معاه في الديور، يعني كنشريهم خاصين وكنصايبوهم. قلت لها ولحد الان راه حنا كنخلصوا في المخزن، راه نطلقوا راه غيمشي كلشي، بلا ما تقولي لي راه ديالو، ما نقدرش نقول لي راه ديالو. قلت لها انت شوفي فكري لختك، وتلا قال لك قولي اختي اللي جابتني كوما انا راه ما غاتجيش، ملي غيهضر معاك قولي لي راه انا اختي، ما تبقايش تهضر معايا ديك الهضرة، غير صارحي وقولي لي. هضرت السي مصطفى تعيد في الاخر، قلت لي شوفي راني انت، قلت لها شوفي راه شحال سمحت لك ودابا راه غنقول للوالد والوالدة. هزت عينها فيا قالت لي وقوليها لهم، قوليها لهم كاع. قالت لي قوليها لهم. هذيك الساعة خفت حلفت الناس، قلت لهم ما نغوتش حد، ضربت راسي في حدايا الحيط واحد تقصحت، حسيت براسي ضغط، قلت الناس غادي نمشي يبقاو تابعني اجي. قلت لهم صافي، مني قالتها لي هي صافي. ما بقى والو، اش بقى؟ ما بقى والو صافي، ما بقى من حياة ولا بقى ما بقى. يعني حطمتني مزيان مزيان مزيان. من بعد رجعت للدار، وليت كنخدم غادا ونبكي في الطريق، كنمشي بالبكا ونجي بالبكا. كيبان ليا كنشوفو راه غادي معاه في الطوموبيل، ها هما جاي ولا كيبانقوش كيتدرقوا مني. لا علاش غيتدرقوا؟ ما قال لي هو راه قال لك ملي شفتي داكشي كله قال لك سوليها هي واش بغاتنا نبقاو هكا ولا ما نبقاوش. قال لي سوليها هي علاش غيتدرقوا؟ ما بقاوش كيتدرقوا ولاو كنشوفهم راه غاديين في الطوموبيل. وليت انا هذاك الشيء اللي كان مستور ولا صافي. بقى نعقل كنت جاية واحد المرة، بقى نعقل جاية في الطريق وداوي بوحدي، ونتلاقى مع واحد المغربية وما كنعرفها ما كتعرفني، وانا نبدا نداوي معاها وانا نقول لها، قلت لها في اخبارك جرى ليا. بقات كتشوف فيا سي مصطفى، قالت لي واش انت مسطيه؟ كتحبني مسطيه. قالت لي سيري اختي عند شي طبيب، سيري فين ساكنتي؟ انا بغيت، قلت لها ما كتعرفنيش غنتشكى عليها نخوي قلبي، وهي كتحبني واش انا مسطيه. قالت لي قالت لي سيري اختي عند شي طبيب. وبقات كتشوف فيا بحال شي واحد الابتزاز، بحال ما كنتي راه بحال شي مهبوله زعما كاينه كتخربقي شي حاجة بحال جاي من شي بلاصة ولا شي كوكب اخر ولا شي حاجة، كتقول لها شي حاجة غريبة عليها انت بحال هكاك. وهي هذيك بقيت رجعت للدار، صبرت على لو غنبرك ما يعني هو ولا كيمشي يجي، كيجي الوقت اللي كيكونوا كيدخل الكرا كيهز الفلوس ديال الكرا كيجي للدار، وفي نفس الوقت هو معاها في الطوموبيل. مع يجيو عادي هي تي ولا دايرة السبابة، وكيدخل هو للدار عندك هو وياها ولا كيحطها في شي قنت ولا شنو؟ عادي كيجي ولات كتجي في الضد ديالنا، كتجي عند هذاك اللي كنت كاين. وين هما بلاتي عاد بغات ترجع ليه. وراه دابا راه من حق كل دابا هاد السيدة اللي تلاقات قالت لك اودي سيري زعما ماشي وضع ماشي طبيعي. دابا راه حيت كتقولي لي واش هما كيدخلوا عندك للدار وجاو عندي للدار ولاو داكشي ولا عندي في الدار، ولات باقا كان ديتهم واحد النهار للمدرسة وعندنا في الباب ديك بحال واحد الزجاجة صغيرة في الباب كتطلع عليها. ديت الدراري وجيت، وعندي الدار فيها الصالون هنا والشومبرات en face. سمعت الدروج شي واحد طالع وهي في الشومبرات ناعسه وما جاريش عليها هادشي كامل ومخليها باركه. جاي طالع وفي الدروج وهي تقول لي بيدها، كان غادي عنده يدير لي بصبعه معك راها كاينه، لكن انا كانت قدامي. اما راه باش يركبها ويدي هذيك عادي، هذيك ما بقاتش مشكلة. لا حول. هادشي كامل بقيت صابره شوية صافي. قلت هذاك واخا بلاتي، وانت على الذمة ديالو وعند الذمة ديالو تيجلس معاك وتيشوف فيك ايه، وممكن ما يبركش، لا ما يبركش. دابا كيجي ويمشي، كيجي ويمشي، ما يبرك في الدار ولا يبرك معنا، لا كيجي يمشي، يجي بحال مثلا يجي ويعايرني انا. الدراري كيشوفوا داك الشيء، والدراري كيشوفوا خالتهم، كيشوفوا لحد الان. دابا راه باقيين صغار والدري راه عقل على كلشي لحد الان. دابا لا انا تنقول ودي بلاتي، هادشي مني ما كتكونيش هما كيشوفوا، ولكن مني كاينه انت في الدار كيشوفوك انت في الدار وهو معاها. يشوفوا هذيك الدريه الصغيرة ديك الساعة زايدة في باقا 98 عندها شي 4 سنين بحالك، صغيرة باقا 4 سنين 5 سنين، الدريه الصغيرة. قالت لي علاش؟ قالت لي كان باقا ما تقراش كاع في ال CP، ما تقراش كاع في التحضيري، غير في ال maternelle. قالت لي علاش بابا ملي كيبغي كيديني مدرسه، علاش اما كتدخلي اما انت ولا هو؟ علاش دابا ملي كتكون خالتي يدخلوا بجوج ويديروا لي البانطوفه ويبداو يضحكوا ويتشادوا من الليل. الدريه جات bizarre ديك الساعة، باقا صغيرة وجات bizarre، دابا عندها 25 سنة دابا. الدريه الاخرى قالت لي زايدة في 95، قالت لي ملي كاين عندنا داك النوار الصفر ال jonquille، قالت لي كيتموا جايين وكيعطيها النوار، ما بقاوش يديونا المدرسة صافي. يعني الدري حتى هو بحالك ما بقى كلهم ما بقاوش باغيين هاد الجيل، ما بقاوش باغيين باهم يجي للدار. قالت لك كيجي كينوض الصداع، هو كيجي ولا يجي بحال la faute ديالي، باش la faute ديالي، حيت هي لا جات ودخلت وشافتو بارك ما يقدرش يبرك، عاير تدخل هي. الا كانت مثلا خدامه وجات دخلت وشافتو بارك كينوض يجري، كيخاف منها، ما خاصوش يبرك. شوية قلت انا غتخليها تمشي شوية للمغرب ترتاح منها واحد شوية. قلت لها سيري عافا اختي واحد المغرب، بركي شوية. صيفطها في الطيارة، بركت واحد شهرين، رجع مزيان. ولكن صافي راه صافي راه يعني راه كلشي. انا واخا بارك كيبان ليا، وليت كنتخايل هو بارك وانا كنتخايل اشنو غندير. كان كيبان ليا كنشوف الديور غيمشي، وكيبان ليا ما غتبقى حتى شي حاجة، ديك المراة اللي كاريه ولا غنعود انا كرايه بحالهم. كنتخايل في داك الشيء. انا ما كنتخيل هو، حيت هو يعني واخا تزوجت معايا كان زواج الوالدين زعما، لو كان شي وحده شي حب كثير وكتغير عليه راه ضربهم دير لهم شحال من حاجة. جاتني بحال اللي خايفة على دارنا غادي يعرفوا وغنخسر ديوري، هادشي علاش خايفة انا. تخسر ديك السنين اللي انت خدمتي وداك الشيء. oui هادشي اللي كان يبان ليا في هذيك الساعة. دابا ملي كنهضر مع بناتي كيقول لي كيفاش ماما صبرتي على هادشي؟ كنت كتجيني الهدف ديالي هما يبركوا ويرضاو بجوج، هي تريح ويقولوا لي لا وما دويناش، هذاك هو الهدف ديالي. يعني من يقولوا لي بحال هكا انا كنرتاح. كان مني مشات المغرب بركات واحد شي شهرين حتى 3 شهور، رجع مزيان ولا داك الراجل مزيان. غير جات مشينا جبناها من طيارة صافي، هرب هذيك الليلة، هرب ما بغاش يبرك. قال لي ما نقدرش نبقاو، هي باركه وانا بارك، ما نقدرش. اشنو غادي دير؟ قال لي والو، الا بقات هي ما نقدرش انا صابر، ما نقدرش نبقى نشوف فيها، ما نقدرش نبرك. علاش؟ قال لي كنبغيها بزاف. اواه حتى لهاد الدرجة. وزعما كاين هاد الشهرين كامل هي قلت لها اختي شنو نقول لك، كوكو عبقيتي. قالت لي خرجتي لي على حياتي، كيفاش بغيتيني نبقى انا؟ قالت لي جبتيني حبست قرايتي وجبتيني. قالت لي وراه كاين ولات كتلومك. ايه ولات كتعايرني. قالت حتى مني بغات قربات تجي، قلت للوالده خليها بلاتي. قالوا لي هي راه قالت لك او انت خرجتي. والوالدة ما كانت عارفه والو من هذا الشيء هذا مثلا؟ الوالدة قلت لها كلشي، قلت لها كلشي يا سي مصطفى، كلشي قلتي لها، عارفه كلشي. قلتي لها، عاودت لها في التليفون، قلت لها كيف الا الوالد اللي ما عارفش، عاودت لها كلشي عاودتو لها. علاش هي علاش هي خبات هذا الشيء على الوالد؟ هي براسها خافت من الوالد. ودابا خافت من الوالد، هي خافت منه. ودابا انا داكشي اللي خفت منه طحت فيه. انا كنت خايفة باش ما خايفة على الوالدة. الساعة الوالدة ما جاتش مني ولا دابا باش تخاف الوالدة ولا تخافي انت ولا شي حاجة. انت حيت هذا المشكل ما ذنبك انت، ما ذنب الوالدة ديالك. بنتك اتوصل بانه اي هي راه تجاوزات وقلت الحياة، لا هي لا هذاك الراجل وصافي. وزعما حيت لا انت ما درتيش شي ذنب، هادشي ما درتي فيه انت والو، لا بيديك الوالدة ديالك الا مشات قالتها كاع لباك حتى هي راه ما درتش شي ذنب، لان هي قالت واحد الواقع انت اللي كتعيشي. بالعكس الوالد نقدروا ندور الوالد اللي يمكن كاع ردوا ليه اللومه، لانه هو قال زوجوها لا خلاها تمشي تعرف عليه تما. الا حصناتو هذيك وشافتها وقراتو ريحات، راه ما غايقولش حتى هو جيبو. ما قالوا لا ما تجيبوش. انا ماني كنصايب لها الفراق، حتى واحد ما تعرض وقال لي هداي حبسي ما ديهاش، كلشي كان d'accord. اي راه هو اللي عليه اللومه حتى هو كاب، لانه لا خلاها تمشي حتى لتما ولا تجي عاد نعقدوا عليه وداك هذاك اللي كان تزوج بها زواج ابيض وداك الشيء. يعني حتى هو راه عليه اللومه، نحل حتى هو واحد الباب اللي. كون كانت عاقده على الاخر من الاول وجدها من الاول، راه كون مثلا جد عاقده عليه وداها من الاول وكتعيش معاه مثلا، كون كانت هذا الامر كاع تهنيتي منه وغتحلش هذا المشكل كاع. تهنيت اللي خفت منه طحت فيه، هما اللي من بعد كلشي تبعت الدار، تبعت وليت نخدم باش نخلص الكريدي تاع الدار. من بعد كيجي واخا غير بشوية نرجعوا لهاد القضية شوية بشوية. دابا حنا وياك دابا يلاه في الوقيته اللي كانت هي في المغرب وفي اخبار قلتي لي الوالدة، ما عرف كيما فهمتش الوالدة كيفاش، اش كانت كتقول للوالده ديالك، واش كان كيدور بينها وبين الوالدة ديالك وداك الشيء في الوقت اللي كانت هي في المغرب؟ ملي كتهضر معاها الوالدة كتقول لي صافي راني هضرت معاها، راه قلت لها صافي غادا دير عقلها وصافي. واش صافي؟ راه انا راه صافي، راه الحياة تخسرات ما عندها ما بقات، لا دويت معاها وراه غتحصن وراه ما بقى لا تحصن لا ولا صافي، عا خليها تزوج به، هذاك اللي غياخذها عا خليها تزوج به. من بعد مشات قال لك صافي خليها تزوج به، عادي قالت لي الوالدة وصافي ديري ليها ذبحي واحد الحولي وعرضي على الناس اللي حداك وديري ليها الحلال وخليها ياخذها، ولا جيبيها ندير ليها نديروا ليها العرض هنا. هي واش باقا ديك الساعة غتصرف؟ اش دابا لا في نظر نيت هذا اللي دات تما كيفاش غادي ياخذها؟ هو شافها بانها مع راجل وشاف كلشي. لا ولات الوالدة كتقول لي بحال كنقول لها واش هو بعدا ما بقاش باغي كاع في الاول، اش غيبغي؟ اما مني شاف ما بقاش باغي ولا كيعايره كيقول لها heureusement انا ما خديتكش، كيقول لها واو كون خديتك ديري لي هادشي كل شنو درت لك. هو ما بقاش باغي، ولات كتبان ليا وعا قولي لي خذها، واش غايقول لي خذها؟ واش هي غادا تصنت ليا باش غنقول لها انا خذي هذاك؟ وشحال عطيتي لهذاك مول ال mariage blanc؟ غنقول لها شحال عطيتي لهذاك اللي تزوج بها؟ شحال عطيتي لهذاك اللي تزوج؟ كان كاري عندي، ما عطيتو لا فلوس لا والو، حيت هو كان كاري عندي بحال اللي ما كانش كيخلص الكرا صافي، هو غادي يصايب ليا يعني ما كيخلصش على الكرا. من بعد انا صافي ما بقيتش انايا كاع مع، لان انا براسي الدار تباعت، هو تا هو مشى خدا سكنه اخرى تحول، انايا مشيت وليت كاريه عير appartement تما كاين في les HLM كاريه. ولاني بلاتي هي جات للمغرب، جات من المغرب من بعد 4 شهور، كيفاش؟ واش الراجل بدا عاوتاني تيغبر، ما بقى نفس العادة عاوتاني بقات كتجي تدخل للدار؟ نفس كتجي للمغرب، جات المغرب بركات، هو تا هو برك معايا حصن عير ثاني عير، رجع ثاني هرب، لحق شوية لحقنا ل 2004. غادي نمشيو للمغرب كاملين زعما كاين هي ملي كتجي واش بلاتي واش ملي كيجي ملي تجي هي للمغرب ديك الساعات كيجي يعاشرك يسكن معاك عادي مع الدراري، تا ملي كتجي هي عاد كيبدا يغبر عليك ولا ما بقاش يجلس معاك؟ شرحي لي. كيجي ولكن ما بقيناش حنا دايرين فاهمين صافي، حيت الصداع هو كنهضر داكشي كنهضروا عليه صباح وعشية، درتي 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 ولا الغوت ما بقاش، ولينا ديك الساعة صافي انا demandé ت الطلاق صافي، ولا الغوت والصداع ما بقاش. واخا غادي يبرك غادي يريد، ولكن حدو كيبرك مع الدراري يديهم المدرسة ويجيبهم الخدمة، راه خرج منها ما بقات حتى شي حاجة. Ça change pas grand-chose، يعني حاجة ما غادا تبدل بزاف. حدو ما كيبقاش يغيب بزاف، كيعود ياكل في الدار صافي، غير الماكلة اللي كيجي ياكل يطيب في الدار. اما الشيء الاخر ما بقات شي حاجة اللي غتربطنا، ولا الغوت والصداع يعني مني demandé ت انا على ال divorce راه صافي ما بقاش شي حاجة اللي غادا هذا ما كان تخلينا ساكتين. والحق الصيف كاع وقالت لي انا غنريح وما بقاش غندير هاد البساله وما بقاش ندوي معاه وهادي، ورجعي داري. قلت لها داري حاطه البيع، اش غادا ترجع ليا صافي تحطات البيع. شراوها دوك اللي سي مصطفى، دوك اللي كانوا اللي هضرت معاهم اللي جمعونا في الاولين، اللي جاو من المغرب، دوك اللي ورقوا داك الملف كامل، بان لك بانت لك الحقيقة داك ما اللي خداوها دابا. عرفتي وهذيك المدينة توريس كيطيح فيه الثلج راه كتباع عرفتي بالملايين دابا. ديك الساعة راه خدينا ما عرفت ب 40 مليون ملي كانت ال franc، خدينا ما عرفت ب 40 مليون تباعت، راه دابا عرفت شحال دابا راه داروا فيها les appartements. كان بغيت كاع نمشي ندوز من حدا ديك المدينة. رجع بغينا نمشيو كاع للمغرب، قلت لهم صافي انا دابا غنمشيو للمغرب، ما كاين حق كاع غير قدام الناس وصافي، ولا راه كلشي ولا صداع والغوت. قالت لي انا غنمشي معاكم، قلت لها يلاه نمشيو معانا. وراه الوالد راه حيت ولا انا راجلي ولا يعيط على الوالد بزاف، بنت قبيحة، ولا يقول لي انا اللي قبيحة. الوليد مسكين ما عارف حتى حاجة، وانتي تصبري مع الراجل، وانتي ما كتعيي، وانتي حيت عرفتي درويش. ما بغيتش نقول لي راك عرفتي شنو هذاك الدرويش، ما كنبغيش نقول ليه. حتى درنا غادي نمشيو للمغرب كاملين لحد juillet août بحال كل الصيف. غادي نمشي بحال هكا، غادا ثاني راجعه للدار، حتى كنلقاهم راكبين في الطوموبيل بجوج. اش كديروا مالكم هاد الساخط، اش كديروا؟ لقيتهم ثاني في الطوموبيل بجوج. شكون هما؟ هي وياه. واخا نرجع قبل ما نرجع معاك لهاد الواقعة ديال في الطوموبيل هما بجوج. بغيت نرجع معاك انا لهذاك اللي كان دار بها زواج بيض. شحال كان كيخلص الكرا وشحال من شهر ما خلصش؟ حيت مثلا عوض ما كنتي تعطيهم فلوس، يعني كانوا تفاهمتوا بانكم شحال ما تخلصش. ايوا انايا قبل ما يجيبها راه برك عندي عام قبل ما تجي، قبل ما يلاه كنهضروا في الوراق، كنهضروا غتجيب اختي، ما بقاش كيخلص الكرا. يعني هو كان خدام، ماشي المخزن ما كيعطي حتى شي حاجة، كيخلص الكرا كامل. جوج بيوت والصاله 400 يعني 80,000 ريال اللي ما خلصش تاع الكرا. هو كان رابح، هو كان ما عندوش مشكل، هو ما خرج من الدار تا تباعت، عاد خرج من الدار شي واحد 4 سنين تقريبا هو بارك فيها. العام اللي ما كنهضروا فيه، والعام تاع الوراق، والعام تاع الصداع، وعام بنيه حطيناها فيه كتباع وهو باقي ساكن 4 سنين. شحال كنتي كتكريها للشهر؟ اللي كاريه باش كان كاريه ليه هو كان 80 400 اورو. 400 اورو. 400 اورو يعني 400 اورو نضربوها في 3 سنين. 4 سنين. 4 سنين. 4 سنين. 4 سنين. وخلي مني مشى معايا للمغرب، وخلي ديتو البوتيك في الرباط، حنا ساكن فيه جوية المحمدية الرباط، البوتيك شري الحوايج الغاليين، خلي شحال ديال من كني بعطيني عطيني عطيني، خالي شحال ديال الفلوس اللي عطيته. ايوا لا نرجع معاك عاود للراجل وداك كيفاش قضية المغرب ما فهمتش دابا. واش نتوما وصلتوا لديك الساعة هادشي قبل الطلاق؟ كيفاش دابا انا عرفت بعدا، انا كنت قبيلة وصلت معاك للمرحلة اللي لقيتيهم في الطوموبيل، ولكن هذاك الشيء باش رجعت معاك لذاك السيد اللي هو الزواج ابيض وداك الشيء. تبع معايا ما عليكش. لا انا معاك. تقريبا 19,000 اورو 200 تقريبا اللي ما خلصش. اللي ما خلصش وراه حسبت ليه ياك تقريبا هي غتكون هكا. 19,000 اورو تقريبا و200. وخالي هادشي اللي خسرت ليه هو، اللي خسرت عليه هو، واللي خسرت عليها هي. كنقول لها اختي رداي وندوزك ال permis، عيرها ما تخافيش وندير شحال دوزت ليها ال permis، شريت ليها الطوموبيل. هادشي صداع نايض وانا كندير لها في هادشي، هادشي راه صداع نايض والغوت، وانا كان يعني جاتي عندها 17 عام، راه كملت العام راه دارت 18، كانت عندها 17 وشوية نص بحال هكا، باقا ما كاملاش 18. عير دخلتها في دوز في ال code، parce que ال code قبل 18 عاد بعدا دوزتها في ماركيتها في الكود، عاد دارت 18 دوزات ال permis، شريت لها الطوموبيل هذيك الساعة فيها شاريه 206 هذيك الساعة، دابا راه 206 مازال شوية زيادة على ديك 30,000 اورو اللي طلعوا بها الوراق تقريبا. وعاد خلي الفلوس الوراق، وغادا نزيدك اخر ثاني شحال. عاوتاني فاش مني شفتها في الطوموبيل كنت غادا بها غادي للمغرب كاملين، شوية ملي شفتو قلت صافي هذا ما غاديش يحبسوا هذا، راه اش غادي ندير؟ راه غادا نجيب خويا هو اللي غيفك ليا هذا المشكل. راه غندي خويا هو اللي غيفك ليا المشكل، هو اللي باش غادا تشوفوه، هو خاص يعيش معنا هنا باش يشوف هادشي. هادي ما بغاش تسكت، هادي اش درتي؟ ما بغاش تريح. اش درتي؟ كنت غادا نصايب ليه الوراق، مشيت هنايا كيبيع واحد بحال فيرما كيدير داكشي ديال التراكتورات وداكشي تاع الفلاحة، وهو تا هو ما كيدير هادشي هاد ال domaine. قلت لواحد الفلاحة، قلت لي واش باغي شي واحد اللي صايب يخدم لك يسوق لك التراكتور؟ داني واحد السيد كنعرفو هو اللي وراني، قال لي راه كاين واحد راجل كبير ويقدر يبغى شي واحد يخدم ليه. قلت له oui حيت انا سولته قلت لي باغا نجيب خويا باي طريقه، نعطي اي حاجة غنجيبو، بغيتو عا يشوف هادشي. قال لي اش كيخدم اش كيدير اش كيدير، بديت كنعاود ليه قلت لي اش كيدير في الفلاحة واش كيدير عندنا حنا في العربية. قال لي هدايا انا غادا نسول لك، عطيني واحد السيمانة ولا بحال نسول لك. سول قال لي راه كاين شي واحد باغي يخدم شي واحد يسوق ليه التراكتور. قلت له ما كاينش مشكل. مشيت عند الراجل قال لي انا غندير لي contrat وكتحطي واحد demande، الا ما لقاو حتى واحد اللي غادي يخدم ديك الخدمة راه يقبلوا خوك، لقاو شي واحد لا هي هذيك ربي عيطوا عليا قالوا لي ما كاينش مشكل يقدر يخدم ليه هذاك الراجل، صايب ليه باش انا الراجل كبير يصايب ليه الوراق. جا خويا. جا اسمح لي قبل ما يجي. لان جا فات الفوت، وعاد جات هذيك الساعة اللي عطا الله عطاه. الساعة اللي الله غادا نعمر ليها انا كنصايب ليه في الورقة اللي كتجي كيخزنوها هي وياه، باش انا ما نجيبش خويا باش ما يشوفش داكشي. الورقة اللي كتجي كتخزن، ورقة من ال chambre de commerce كتخزن، الورقة اللي كيرسل ليا راه contrat كتشرك، اي حاجة كتشرك باش ما يجيش. كنعاود ثاني وراق اخرين، ثاني كنعاود contrat، ثاني سير chambre de commerce، سير هادي، سير عند صوب سميتو، نعاود ثاني كلشي من الاول وجديد. حاضر معايا في الوراق وانا ما عارفاش الوراق راه كيتشرقوا، ما عارفاش، كنقول تعطلوا عليا وتم باش عندي الثقة بان راه الوراق كيجيو. عاد كنشوف هاد الوراق، عاد جاوني الوراق، بغيتو عاد باش يجي يشوف، تعطل في باش يجي، تعطل هو شوية باش يجي. جا خويا مني جا لقى داكشي ميشو هذاك، لقاها صافي راه وليك الساعة مشات هي تلاقات مع ولا سولني ونقول لك كيفاش واخا كيفاش عاودتي بعدا لخوك؟ على انت عاودتي لخوك شنو كاين؟ عاودتي ليه هو في التليفون ولا جا لفرنسا ولا شنو؟ لا عاودتو ليه، مشيت للمغرب عاودت لي في هادشي في 2007. عاودتي ليه نيت ديك الواقعة كيما هي ولا حاولتي تراوغي ليه تقولي ليه بحال هكاك؟ عاودت ليه كلشي في 2007. بعنا سميتو ملي تباعوا الديور، شاطوا لي شوية تاع الفلوس بحال هكا. وعلاش اضطريتو تبيعوا الديور؟ وحيت الديور يعني انايا كنخدم، كنخلص الكريدي تاع الدار انا، وهو كيهز الفلوس تاع الكرا كياخذهم، ولا غادي واخده تا واخده السكنة تا هو، ولا واخد السكنة بوحدو، كيجي يهز الفلوس تاع الكرا. يعني الدار الفلوس تاع الدار كان ياخذهم لي انا من شهريتي. انت كتخلص، انت كتخلصي ال traite وهو تيشد الفلوس الكرا ال traite، ها ال traite، وعاد زيد la taxe foncière، la taxe d'habitation اللي غاديين يجيوني نخلصهم، هو كياخذ فلوس تاع الكرا. باش ها الكرا يعيط عليك خاصني شو دير، خسرت ليا ها باب، خسر هادي، باش غنصاوب ليهم انا داكشي. كاين اللي تعمر عليه الفيول محسوبة على الكرا. جاني داكشي واعر، صبرت ما قديتش على داكشي. قلتي تبيعي؟ صافي درت، اضطريت نبيع. شاطو شوية ديال الفلوس، قال لي، قلت غادي شريت بهم واحد الطوموبيله، ديتها هي الاخ ديالي، قلت ليه انا غنديتها ليه. مني شفتو تعطل في هذاك، حيت قلت لي راه كوني با كنقول لي صافي راك غادي تمشي، راك غادي تمشي. مني شفت راسي بحال هكا ولا كيقول لي كتضغط عليا، ما كاين لا مشي لا والو. شريت لي الطوموبيله باش ديتها من هنايا، ديوانيتها تما كاين. بديت كنعاود ليه، قلت ليها كيفاش وكيفاش وكيفاش، عاود لي كلشي. جا لهنايا شاف داكشي بعينه، لقى هذيك الساعة خدات السكنة هي بوحدها. جا حتى مش بزاف، حتى في 2012 عاد جا هنايا. جا شاف شوية ما عجبوش الحال، يعني كاين مشى وهي مني جات في 2003 ديك 9 سنين كاملة شنو دارت في حياتها؟ قرات، تعلمات، خدمات، شنو؟ خدمات، تزوجات مع واحد السيد اخر. تعرفت خويا غادي يجي تل 2009، عاد مني مشيت انا ديت لخويا للطوموبيله في 2007 وعرفاتو خويا غادي يجي، عاد صافي ما بقى عنده لا ديور لا والو، ما بقى عنده ولا كرا لا حتى حاجة، صافي خرج من الخدمة ولا ما بقاش بارك كاع هنا، ولا كيمشي عند خواتاتو، ما بقى ما صافي. اختارت ديك الساعة تمشي تتزوج، صافي بزز ديك الساعة ولاو كيتخاصموا هي وياه، بانوا ليا ولاو كيتعايروا، هو ولا جا للدار ولقى عندي كيخرج كاع مابقاش كاع يبغي يشوفها. ولا ديك الافكار ديال خرجتي لي على حياتي، خرجتي لي على ديوري. الدراري بداو يكبروا، البنات ولاو شوية يعطيو الهضرة، مرة يعطيو الهضرة. هذا هو الواقع. خليك معايا لا فاطمة، مازال انا معاك ومع كل السادة المستمعين، راه كنترقبوا التفاعل ديالكم ان شاء الله بخصوص هذه الاخت وما خلصنا اليه من هذا النوع نتاع التزويجات اللي كتكون بحال هكا. لان الا رجعنا فككنا هذا الزواج راه فيه بزاف ديال الامور اللي داكشي اللي قلنا في الحلقة الفايته. احنا معاكم، انتم معانا، مازال مع لا فاطمة، وحنا في المرحلة اللي فعلا جابت خوها باش يمكن زعما تحمي هاد العلاقة ديالها. لكن شنو كان رد الفعل ديال الاخ ديالك لا فاطمة من ورا فاش سمع داك الشيء ديال ان وشاف بعينيه مثلا؟ هو بقى حاقد عليها، ما يعني تيقني وجا، يعني جا من جهتي معاكين، ولكن لحد الان في الاول كان معايا غادي معايا مزيان. لحد الان شفتو هاد العامين اللي دار بزاف، هاد العام هذا هو اللي وكلشي تبدل. انا غادي نجيك كيفاش. واخا يعني مني جا ما بركش بزاف، بركة واحد 3 شهور ما عجبوش الحال مشى. يعني فين مشى؟ رجع للمغرب؟ كاع لدارها. جا من المغرب. جا برك 3 شهور هنايا، يعني ما داتوش هي كاع للدار ديالها، لان ديك الساعة كانت تزوجات مع سيد اخر. تزوجات. يعني تزوجات ولدات. هي قايله للدار راها باقا ديك الساعة، ما عندي لا ولا ما عندها لا ولاد لا والو. ولات مع الراجل اللي تزوجات به؟ لا مش هذاك، خدات واحد اخر، خدات واحد اخر، هذاك طالقت معاه. هذاك حيت ما كنحتاجو التوضيح زعما باش توضحي لنا. دابا هي كانت مع طلقات معاه، كانت مع راجلك شوية، مني راجلك درتو faillite ولا نقدروا نقولوا بعتو ولا هذا ما بقاش الوضعية المادية مزيانه كيف ما كانت، ما بقاتش معاه، مشات دارت مع شي واحد شي علاقة ولدات معاه ولد ولا داك الشيء قلتي لي؟ لا مشات معاه، لا هو تزوجات هي وياه، مشاو داروا دارت هي وياه مع والديه هو هنايا، داروا داكشي خطبتهم بوحدها هي وياه، تزوجوا هي وياه، داروا العقد هي وياه، طلقت معاه، صايبت الوراق ديالها على بال ماشي ما كاين. هي oui دارت الاوراق ديالها، كملهم داكشي ديال الطلاق كامل، دارت هي وياه داك الطلاق، طلقت مع الراجل، شبرت الاوراق ديالها، بدلت لي من الجنسية، لان لحد الان انا ما دايراش الجنسية، بدلات الجنسية ديالها. يعني خدات الجنسية الفرنسية. خدات الجنسية الفرنسية. لحد الان انا براسي عمري. وهذا فرنسي هذا اللي تزوجت به ولا مغربي؟ لا فرنسي. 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 داروا داكشي ديالهم هما، يعني خطبتهم هما، مشات هي وياه الطاليان، ما يعني كاين شي جامع ولا ما عرفت شنو تما، كاين كبير يمكن في طورينو، كاين فيه مغاربة باش يدير، قالت لك باش يشهد ولا شنو. انا ما مشيتش معاهم، اللي حكات هي انا ما مشيتش معاهم. انا الوالد ما عارفش لا هذاك الراجل لا والو، ما عرفتش شي حاجة، لان الوالدة عارفه خويا مني جا لهنايا. ما انا ما بغيتش نقول ليه، ما بغيتش نقول ليه، قلت انا شوية غادي يقول اشنو فينا هي، قلت لي راه عارفه، يعني هي قالت لي راني شرات الدار هي وياه، بالحق شرات الدار هي وياه، بناتها هي وياه. ديك الساعة مني وعاونتها، يعني ماشي ايامات انا كنت ثاني خدامه، ريحت من الخدمة، عطاوني سميتو يعني شحال من عام وانا خدامه، عطاوني سميتو ال chômage ديالي اللي شديتو عطيتو ليه. يعني انا هي الكبيرة وكنت هي الصغيرة، وكنت بحال انا هي انا بحال انا اللي كنخاف منها. كاع اللي شديتو عطيتو ليه، مشات شرات به الارض، شرات واحد الارض وبناتها هي وياه. جا خويا لهنا قال لي علاش كيفاش ما عرضتش عليا، ما هادي ما مشاتش، ما داتنيش لدارها، يعني نقول لها دي خوك دي خوك، ما بغاتش، ما داتوش. مشى هو برك غير 3 شهور ومشى رجع للمغرب، ما عجبوش الحال، يعني حيت كاين الوالد عنده هو رجع تما كاين. من بعد بقات ديك العلاقة ديالي انا وياها شوية، مرة زوينة، مرة تجي مرة ما تجيش، مرة تجي مرة ما تجيش. ولكن هذاك الدراري بحال اللي شوية دايرين ما حدهم، هما كيكبروا ما عمرهم ما بغاو ينساوها، دائما هاد الهضرة دائما كدور عندنا، لان راه دائما يعني راه مدينة صغيرة. مني كتبغي تجي دائما الدراري كيتقلقوا ولا كيجبدوا داكشي اللي كان شحال هذا. الدراري دائما كاين حتى بداو يكبروا، كثر من يكبروا ولاو كيهضروا عليه بزاف. ملي بداو يكبروا ولا يقول لها ايوا شتي، ايوا كون ما جيتيش شكون عندنا دارنا، ايوا شتي ديك المدينة راه شحال الديور ولاو فيها، راه مدينة touriste، راه كيجيو ليها من اي من البلدان، كيجيو بزاف، بلجيكا هنا عندنا من les Paris، les Parisiens كيجيو لهنا، كلشي كيقولوا لي واش شتي تما راه كانوا عندنا ديورنا بزاف. الناس اللي كنتلاقاو معاهم يقولوا لنا كيفاش تبعتوا ديوركم تما كاين، يعني راه ديك راه قلت لك راه ديك الدار فيها 7 ديال l'appartement، وشارين 2 اخرين ثاني، كنا شارين 2 ديور اخرين، كنا شارينهم ثاني عير رخاص ثاني وصايبناهم انا وياه. يعني راه الاولى، الدار الاولى شريناها في 96، الدار الاولى. من بعد ما مشيتي ب3 سنين. يعني يلا المرة الاولى هذيك، يلا اول دار شرينا هي الاولى، شرينا ديك الساعة كانت شوية الثمن كان رخيص، صايبناها. من بعد كريناها، ولينا كنصاوبوا وحده نكريوها نسكنوا في الاخرى، حتى الكبيرة كاع اللي تباعت هي اللي بقات فيا شويه، مازال هذوك شوية شويه. ايوا قلت لك من بعد مني مشى خويا ما عجبوش الحال، مشى شوية بدات كتجبد راسها غير بوحدها. مني بنات دارها كنت نمشي كتصيفط دارها، كنقول لها نمشي نعاوناك، هادي ندير معاك، نصايب معاك، كيبداو يحطوا في داك ال tapisserie الكاعيط، نعاونك نصايب معاك، راني نعرف ندير الكاعيط. مرة مرة كنت كتهرب مني حتى في ديك التصاويب، نصايب معاك كتهرب مني. بقات ديما جابت راسها. بزاف كاين اللي كيقول لي او كاين اختك انت حداك، ما كتجيش عندك، ما كنشوفوهاش، اختك كاينه 10 كيلومتر مش بعيده. او بزاف الناس كتجيهم كيفاش اختها حداهم ما كتجيش عندها. كنمشيو للمغرب، منين تمشي معايا انا غاده. وشنو اللي كان كيخليك قريبه منها واخا داكشي اللي دارت فيك ودارت ليك؟ وداكشي وكنت حنينه فيها، يعني لا مرضت نمشي. واش كنت كتخافي من الوالدين مثلا يقول لك علاش مثلا ما كتشوفيش اختك، ولا اشنو اللي كان كيخليك مثلا؟ بحالك بحال اكثريه مثلا الوالد يقول لي وكيفاش انت ما مشيتيش عند اختك وتخليتي، هي دابا هي راه عايشه ومتزوجه، ويقول لي كيفاش خليتيها بوحدها وما كما شاده اختك، ماك جارية على اختك؟ كنقول لا راه ما جاريش عليا، وكيفاش اش ندير؟ خاصني نحاول نمشي باش نمشي عندها باش ندوز هذيك التليفون. انت فراسو شنو طاري تقولي ليه طلع لا جيت تشوف زعما. دائما ولا نجي نقول لها شوفي جي عافاك باش نهضروا مع الوالد. كتجي. يشوفكم مجموعين. على قبل الوالدة نهضروا معاه في التليفون. نهضروا معاه في التليفون باش يسمعنا، هو مسكين مني سمعنا، واش تي دابا تي مهليه في اختك، واتي راه نعول عليك، واتي هي الكبيرة وهادي والله واتي دابا عجبتيني. دائما انا كندير ديك المحاولة دائما. كنمشيو للمغرب، نبغي نمشي عاودي نمشي انا وياك باش الوالد يشوفنا، جينا بجوج عاودي نمشي معايا، نمشي انا وياها منا تخليني تم وتجيب بوحدها. ما علينا، بدات غادا وكتهرب كتهرب كتهرب حتى هاد العام اللي داز، لا. هاد الوقيته هادي وحده، ما عرفتش علاش. اللي انت والراجل واش رجعتوا في العلاقة ولا طلقتوا تفارقتوا ولا شنو درتوا؟ طالقنا، لان حنا مطالقين، طالقنا. اش من عام طلقتوا؟ طلقنا في 2006. انا ديك الساعة من في 2006 درنا شبرت الطلاق، حتى انا ذاك العام اللي درنا فيه الصداع demandيت الطلاق، يعني شبرت الوراق ديال الطلاق في 2006. حيت ما عاودتي ما قلتيش لنا هذا الشيء هذا، ما وضحتيش لنا داك الشيء باش عاود رجعنا نسولو. في 2006 درت الطلاق انا. اذا 3 سنين ديك الساعة كانت باقية معاه؟ لا. معاه ديك لي هما انا كيبان لي انا ما عمرهم ما تفارقوا، يمكن ما تفارقوا حتى خدات هذا الراجل، يمكن 2009 بحال هكا اللي كيبان ليا، حيت اللي كيبان ليا اللي من ولدت بنتها واش ريحت، يمكن هادشي اللي كيبان ليا. عاد كان مشاو شحال من شهر، هو كان برك في لوكسمبورغ، واحد المدينة في لوكسمبورغ اللي برك فيها بزاف، ما بقاش كاع كيجي هنا. يمكن هذاك هي اللي فاش دارت العلاقة هي وياه، صافي ما بقى عنده والو ديك الساعه، صافي ما عنده حتى شي حاجه. وبقيتي انت والدراري؟ Comment؟ كيفاش؟ وبقيتي انت والدراري؟ الدراري انا بقاو دائما، بقيت مع الدراري، بقى دائما مع الوليدات، يعني مني كبروا تبارك الله، كبرات الولد كبر ولا يدير ديال يخدم، دابا راه كيدير في commandeur ديال militaire. تبارك الله ما شاء الله. والبنت اخرى ولات manager، والاخرى كتخدم في la pharmacie. الحمد لله بقيت وخرجوا هذاك الشيء، التماره كاملة اللي دوزت ربحت من الوليدات اللي حد الان باقا ما مزوجين لا والو، مازال كيخدموا وكيقول لك ماما تردوا لك. الله يفتح لهم باب الفضل. الله يفتح دابا راه وحده، دابا هذه اللي manager شرات ليا واحد l'appartement. اللي بنت اللي عندها 25 عام. Pharmacie voilà، شرات ليا حتى هي واحد، خديت واحد البلاد مع عند جدي تما كاين، مشيت من عنده البلاد وبنيت لهم واحد السكنة في المحمدية باش معمره شوية راسي، بحال يلاه بديت من الاول. اذا نقدروا نقولوا داكشي اللي خدمتيه وداكشي الحمد لله تمر في الوليدات ديالك. عاود. مع الوليدات. هما اللي كانوا يعطوني القوة باش كنقول اش غندير، ما غنضربهم، هي براسها ما عمري ما قصتها ولا شي حاجة ولا ما اش غندير، ما عندي ما ندير، الطلاق انا درت واش غادي ندير. لا انا راه كلشي زعما كان دعيتهم هذيك الساعة، هو كانت عندها هي 17، كان عنده هو ديك الساعة، هو عنده حيت هو كبر مني، عنده ديك الساعة كانت عنده 42 سنة ديك الساعة. يعني راه ديك الساعة باقا mineur راه يدوز فيها في السجن. على كل حال تما الاغتصاب يعني راه تيكون عليه سنوات، يعني الاغتصاب على كل حال. ما عرفت شنو كان يدير. انا اللي ما قلت بردت الغليظ معاه، كنعيف في الطلاق، كيسحب لي الطلاق راه ملي غنطلق ما بقيت مستمرة. قلت لك على الوليدات. شوف دابا راه شنو مني كبرت البنت. انا كنت بكري كنت قلت ليها شوفي شي درتي لي. كنت مشيت عندها واحد النهار وانا قصت الماشينه ديال la vaisselle ديال الماعن. ديماريتها بحال ديال بنتك، عندك تخسريها بنتك. اختي قلت لها انا قلت لها نخسر لك، قلت لها نخسر لك الماشينه، ياك انا نخسر لك الماشينه. قالت لي وراه ما عندكش في الدار. قلت لها ديك الساعة باقا ما شريتش، شرات لي بنتي l'appart هذه في 2011 ولا بحال هكا. قلت لها ايوا ما كانش الماشينه راني راه درتها قبل، شوفي راه درتها قبل. قالت لي وانت كتهضري معايا دابا وحاطه يدك على الحيط، والحيط الصباغه غتخص وسخيها. قلت ليها اول نخسر لك الماشينه، نخسر لك الصباغه، هادشي كله قلب دارها كتستفزك بهاد الطريقة. كتستفزني بحال هكا، وراه ربي شاهد عليا لان صفت عليها. قالت لي حيدي يدك من الصباغه، مني انا واقفة بحال هكا. قالت لي ما تدويش، متكي على الحيط وحاطه يدي وتقول لي حيدي بعدا يدك وما تتكيش على الحيط تخسري الصباغه. عرفتي ديك الصباغه شحال الثمن ديالها غادا توسخيها. قلت لي اواه نوسخ لك الصباغه. وانا نقول لها قلت لها اش غنقول لك، دابا انت دابا شنو اللي درتي راك ما فكراش شنو درتي، وانا راه ما نديرهاش لك، ولكن نهار متى يكبروا البنات بلاتي هادي وقيله باقا وحده ما دايرة 18 عام، وقيله باقا الدريه يلاه غادا دير 18 عام باقا. قلت لها واش غنقول لك، ايوا تا يكبروا بقى في 2011 يا ربي. قلت لها تا يكبروا، قلت لها تا يكبروا البنات ونحرش عليك شي وحده فيهم. وتا تستمري مع ديك الساعة مع هذا الراجل اللي معاه دابا اللي عايشه معاه. قلت لها وتستمري معاه وتبداي. قلت لها دابا راه يلاه باقي، يلاه بديتي ديري في الدار وبديتي باقا ما باقا. قلت لها مني تبدا الحياة مستمرة ويدوروا بك الوليدات ويكونوا عندك جوج ولا ثلاثة ونحرشت عليك وحده في البنات ودير لك كي درتي ليا. قلت لها نشوف كيفاش غتحسي ولا ما تحسيش، يا حالفه يا اختي تنديرها لك غير بحال هكا. وانا شو انا نعنق قلت لها لا بغيت نبرد على قلبي ولكن ما نديرهاش لك. هي بقات عندها هاد شاده فيها شاده. انا حسيت بما بغاتش تبرد من هذيك، ما بغاتش تبرد بهذيك الكلمة، ما بغاتش تبرد. للاسف الانسان مرة بعض المرات لا يلقي الى الكلمة بال، كلمة الخطرة بعض المرات الله يسمح لينا ويتجاوز على الجميع. كي كل انسان كيما كنقول لك جيب يا فم وقول، شحال كتخلق الانسان ديال المشاكل. لان كون ما هذاك، كون هذاك لزم حدو في الاول في حدود العراضه وما قالش هذيك القضية ديال لا وسعدات كي عندك جوجات، وحده تقابل لك الدراري وحده تبقى معاك. بهادي باش مشينا يعني راه الله يستر، وراه تقدروا ترجعوا، تقدروا ترجعوا. حنا مع الاستاذ سيدي عبد الرحمن البوكيلي في البرنامج ديال فاسالوا اهل الذكر، انا مازال غنسولوا على الكلمة التي لا يلقي اليها المرء بالا في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، شحال تقدر تهوي بالانسان الله يستر في جهنم، اللهم اجرنا من النار. راه شحال من كلام كنقدروا نقولوه للاسف كيكون وبال علينا في الدنيا، عاد عند سيدي ربي الله يغفر لنا جميعا، يعني صعيب الحال. كنقولوا على غير قصد، زعما كان غير قلتها باش نبرد على قلبي بحالك. Mais هي بقات شاداها، هي ما نساش ديك الكلمة. مرة كتقول لي عقلتي اش قلتي لي؟ كنقول لي انا ايوا راه انت ما كبقيتي شاداها، يكون ما كنتي دايرة كاع ما تبقاي شاداها، حيت انت عارفه راسك. دابا علاش قلنا لك هذه القضية ديال الكلمة؟ علاش دابا راه نفس الرسالة اللي التقط راجلك ولا الطليق ديالك دابا من عند صاحبه اللي قال ليه سعداتك عندك هذا، نفسها حتى هي نفس الرسالة اللي درتي انت نيت لاختك. بصح حيت انا كان كانوا يضحكوا تصدقت بصح. راه تا صاحبك راجلك راه فيما يبدو ربما كان غير كيضحك في الاول، تا ذاك الضحك ولا بصح. هو هذيك الليلة باقي نعقل، سولني قال لي واش بصح هادشي اللي كيقول على داك السيد، قال لي واش بصح اش كيقول؟ قلت ليه انا لا راه يضحك وانت فكرتي اش كتقول. ما بغاتش تحيد، لان بقيت كنقول لا ويلا حشومه ما كتقالش، عودي بالله ما تقالش حشومه راه حرام وهادي وكيدوز ثاني يقول لي، منين نقول لك انت اش كنتي كدير قبيلة، اش كنتي ماما كنتي غادي تخدم، اش مشيتي دير في الخدمة ديالها لقيتك دايز من تم، وهي قلتي لي وهي كنتو كضحكوا قلتو ولا خدتو ما كاين حتى مشكل. دائما ما بغاش تحيدي من البال ديالي، دائما كيرجع دائما. ايوا رجع معاك لهذا العام هذا انت واختك وداك الشيء. قلت لك فاش قلت لي هذيك الكلمة هي ملي ردت عليا بحال هكا، بقات صافي ميكت. انا كنقول صافي بقى حسيت بها واحد دوزت واحد الايامات هي غضبانه زعما من جهتي انا، حيت قلت لي هذيك الكلمة. قالت لي قالت شكات غير الوالدة، قالت لي شوفي شنو قالت لي فاطمة، قالت لي الوالدة واتي ماكش ديتيها، او هي كاع كون كانت بغات تديرها لك راه دارتها لك شحال هادي، دابا ما جراتش عليك، هي كاع خلاتك تم وما جراتش عليك من تما، كاين عاد غدير لك هادشي وصافي كرعه قالتها لك قلقتيها. قلت الوالدة لا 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 راه حطيت لي على الحيط وراه اش قالت لي واش قالت لي كيفاش تا قلتها ليها. صافي هي والو، هي شوية بحال داك النوع مسمومة مع راسها، ما بقى مرة ما كتبغيش تجي تدوز كاع، مثلا حتى نبغيو نمشيو للمغرب على قبل الوالد كيلقى هيدا بعض المرات ما تشوفوش على 6 شهور 8 شهور، مرة دوزنا كاع العام كامل ما تشوفناش، وحنا قراب سي مصطفى 10 كيلومتر قراب، يعني البلاصة ملي كتبغي تقدا كدوز من حدايا، يعني هي في واحد المدينة انا في واحد المدينة شوية وهي في ديك المدينة وخارجه شوية بحال العربية ديالنا هنايا، ضروري خاصها تدوز من حدايا باش تقدا. وكانت كتخاصم هي والراجل ديالها، يتخاصموا هي وياه. شي ايامات كاع كانت مشات المغرب، تا ما عرفت بغات تاخذ واحد اخر كاع تما كاين كاع صافي، قالت والو غادا تمشي وغادا تتزوج تما غتريح في المغرب. بقى كيجي عندي هو يتشكى، شوفي اختك اش دير، نقول لها ديري عقلك وهادي، ودابا غتمشي لك دارك وهادي، وشوف انا شحال ضيعت، ما تضيعيش حتى دارك. وتابعها انت من ورا داكشي كامل. ايه هادشي كامل. وبقيت وكيجي واحد النهار صافي هي وياه جاو كيتضاربوا بجوج، هي وياه عندك والو. قال لي صافي غنقتلها، راه شفت شي تصاور في الواتساب وهادي وهادي وهادي، وديري عقلك وحشومه وانت ما كديري بحال كلشي. اش كتشوف مالو؟ اشنو شاف هو تصاور مثلا؟ شنو شاف هو قال لك؟ مشات المغرب وما تلاقات مع شي واحد، يمكن قالت ليه وعداتو بالزواج. وعداتو بالزواج، الراجل تا هو يمكن صافي يمكن تمشى معاها في معاها في الفكرة ديالها. اي ولات هذا حيت يعني ما يعرفش العربية، ولات كتهضر معاه يعني مع السيد بالعربية قدامه. اي ولا force ديال سميتو راه عاقبة يعني، واخا تهضر بالعربية باين يعني كاين شي كلام راه بدا كيفهمو تا هو، قال شي كلام يعني بدا بالعربية راه غيفهمو. بقى يشوفها يمكن تا شاف وقلا ولا دايرة جوج تليفون، دايرة جوج portables. قال لي ما يمكنش دايرة جوج portables، تا شاف شي تصاور هي ومصوره هي. جاو عندك للدار بجوج ولا شنو؟ كيفاش؟ جاو عندك للدار بجوج؟ جات هي وياه مضاربين بجوج. قالت لي زعما كاين غادي تسول عليا اختي، انا راه ما مشيتش، حيت هي دابا انا مشيت انا وياها المغرب، انا مشيت انا وياها normalement خاصني نجي انا وياها. هي خلاتني وجات، دارت راسها جات لهن، وهي راه ما جاتش، هي بقات عند هذاك السيد فات معاه. هو اللي هنايا. وباش عرفتي؟ هو عاد دوزت هو عاد هي ما جاتش المغرب، بقات جيت انا من بعدها جيت. عاد جا بحال هكا قال لي كيفاش جيتي؟ قلت لي انا، وانا ما قالش لي المشكلة، ما قالش لي راني انا راه فين غاده، ما كتثيقش فيا، انا مازال كنثيق فيا ما كتثيقش. قلت لي انا راه جات. قال لي كيفاش؟ لا، حيت هي قالت له، حيت هي قالت لي غادي نمشي انا واختي ونجي انا وياها. قالت لي غنمشي انا وياه وغنجي انا وياه، انا خلاتني تم وهي ومشات عنده. يعني هو مني شافني انا جيت قال او فينا هي؟ قلت ليه ما جبرت ما نقول، اش غنقول ليه؟ باقا غادي التليفون غادي، ما جبرت ما نقول. وديك الساعة ما كانش حتى يعني ما قدش يهضر مع الدار عندنا، ما قدش يهضر مع الوالد والوالدة، ما قدش يهضر معاهم، بحال اللي ما عارفينوش، ما عارف، حيت هي ناكره، داك الزواج ديالها. ايوا قلت لك انا جاياك الهضرة من بعد. دوزنا هادشي كامل، 2013 2014 2015، دائما بحال هكا، دائما داك النقد، دائما ما كتجيش، دائما نهضروا على قبل الوالد، دائما ما تمشيش عندها. مشيت من 2000 وقيله من 2012 ماشي عندها 4 شي 3 المرات. صافي ماشية. فاش 2012 كان جا خويا مشيت عندها، قلت لها ودي حشومه اش كديري، خاصك تجي عند خوك وتشوفيه. رجعت مرة كانت طاحت، مشيت عندها شفتها. ومرة اخرى ما عقلتش ثاني، وقيله رجعت عندها النفس كانت تهرسات، رجعت عندها شي مرة اخرى. صافي هادشي اللي فات من 2012 10 كيلومتر وما كان مازال. وهي ملي كنبغيو نمشيو للمغرب ضروري خاصة حيت انا ضروري كدوز من هنايا، يعني هاد المدينة باش نشدو الطريق، كيجي كيحطها هو راجل هنا، دوز دخلي لا ما نطلعش. يعني الا مشيت للمغرب انا جايبه لك حاجة الزيتون، انا جايبه لك زيت العود، واخا خليتها نجي، والو ما كتبغيش تجي، هي ما كتبغيش تدخل، ما نمشيش، خليتها على خاطرها. بقات دائما الوالد بدا كيعيق، عارفه حس بها، كيقول لك قاصحة وما يعني ما تعطي لها للدار، ما كترسل ليهم، ما كتدور معاهم لا والو، عارفينها وما كيقول لك هي الصغيرة وهي ما هي بحالك، هي ما مطوراش، هي راه هي اللي بعقلها مسكينه، ما ديوش عليها. جمعات فلوس شرات un appartement تما كاين في المحمدية، ما شحال شراتها. هذاك ما علينا الله يعاونها، ولكن كنقول عاد تهلاي شوية في الوالدين، ما كاين ديري شوية واحد شوية، هادشي كامل والو. بقى حتى هاد العام، حتى لهاد العام مني جات مشات ثاني، مشينا تما كاين المغرب انا وياها، مني كانت ما قدرناش نمشيو، مني فاتت كورونا مشيت انا وياها. قلت لها مشينا بجوج وغنرجعوا بجوج، عاوتاني بغات تخلاتني، قلت لها شوفي اختي شحال من عام وانت كديري هادشي، صافي دابا راه الاولاد راه كبروا، مابقاوش غيصبروا لك هاد الهبل ديالك. شوفي مع من ولده دابا الاولاد، مع داك الفرنسي ولا شنو؟ ولا مع شي مع الراجل الاخر؟ هي عندها جوج. لا هذاك الفرنسي هذا اللي مشى راه مشى العام هذا العام المغرب ودار. انا جاية كنقول لك شنو دارت هذا العام. واخ هذا العام كانت week-end مشيت للمغرب، كانت ماتت واحد خالتي والده وعزيزه عليا، وانا كنت حضرت ليها تم. مرجعي ما كنسمعكش مزيان، اش قلتي لي؟ هذا العام قلت لك هذا العام اللي داز هذا كنت مشيت للمغرب، كانت ماتت واحد الاخت تاع الوالدة وانا كنت حاضره تم. ومني جيت ما عيطاتش، وانا نقول لها انت حشوم عليك ما عيطتيش عليا، وانا حضرت ليها تم وراه بقات فيا وهذه، وعلاش ما عيطتيش؟ ما بغاتش تجاوب. المهم خليتها شوية، ماتت ديك يعني خالت الوالدة، يعني بحال عدوستي، حنا غنقولوا ما بقاتش عدوستي ولكن حنا غنقولوا عدوستي باش يعني انا خالت الوالدة، هي تا هي راه خالت امها تا هي. ما عيطات ما سولات ما جات، حقا راه مو هو، ما نجيش عندو حيت مو هو، ما علينا، ما خليت على خاطرها شوية. هي حيت الراجل علما ان الراجل اللي كنتي دايه راه هو ولد خالت الوالد ديالك. ولد خالت الوالدة. ولد خالت الوالدة. الوالدة. دائما بقينا بحال هكا حتى هاد الايامات ديال كورونا، كانت فاتت كاع كورونا زعما كاين. ومني كنا نبغيو نمشيو للمغرب حنا كيلاقينا على المغرب باش نتلاقاو، صافي هادشي اللي كيلاقينا. كانت تسلم عليا، ما بغاتش تسلم على بنتي، ما بغاتش تسلم عليها، وانا نقول لها وعلاش ما سلمتيش عليها؟ قالت لي لا كورونا. قلت لها كورونا فاتت وباقا شاده في شاده. ضحكت معنا، قلت لها دابا ضحكت معها بحال، قلت لها دابا كون كان شي راجل كون سلمتي عليه، وحيت بنت اختك ما تسلميش عليها. عادي من ضحكت معها بحال هكا كنحس بها تزيرات. دابا راه كتحس دابا المصيبة هو ان داك الشيء les clashs كاينين بيناتكم، دائما عندها هي الشك، هي عندها الشك. لا هي الشك راه داك الشك كتولدي منه داكشي اللي فات قبل. دابا انت كتولدي ليها باش ما بقاش عندها الضحك. لا اش غيكون الضحك؟ داكشي ما فيه ضحك، عندها كلشي vrai هي. صعيب يكون فيه الضحك، داكشي ما عنده، داكشي ما عنده لا ضحك لا والو، ما فيه لا ضحك لا والو، صعيب. صعيب. لا ولا كي عير ثاني، هذه غير عاديه. قلت لها انا كو كان شي راجل كو عايش من عاديه، ما عاديه والو. الله يهديك، الله يهديك، ما عاديش داكشي، ما عاديش. لا لا، ما عاديش. ورا دارت فيها شي حاجه كثير، ورا ما عاديش. عيطت على الوالده وشنو قالت لي، وقالت لي كو كان راجل كو سلمت عليه وبنت اختك ما تسلميش عليها، وقالت لي قلت لها اواه حتى هذه قالتها لك راحت. قلت لها بصح ضحكت معاها، ولكن هي ما تسلم على بنتي. قالت لا راه قلتي ليها بحال هكا. دابا انت دابا المعضله الكبيره اللي مهم وكنتي تحافظي به على مثلا على ماء الوجه ديالك والعرض ديالك وحتى الزواج ديالك كاع، الا كنتي عرفتي كيفاش داك الشيء ما قلتيش، وهذا الشيء اللي ما كانش عليك كاع تقوليه كاع، هو دابا وصل للوالدين. دابا داك الشيء اللي كان خصو يوصل للوالدين ما وصلهمش، وداك الشيء اللي ما كانش عليك كاع تقوليه حتى لاختك كاع في الاصل في جميع داك الشيء ما هو وصلهم. لا كنقولوا باش نبرد على قلبي، ولكن شي حاجه باش نديرها ما درتهاش. دابا انا جايه كنعاود لك السي مصطفى المشكل اللي طحت فيه. دابا كلشي دابا راه ولينا وصلنا شي حاجه واعره. دابا مشات هي فاش قلت لك دوات مع داك الراجل كيفاش كانت وعدات ودازت ما عرفت شحال، ما عرفت كيفاش هذاك الراجل، ما عرفت شكون هذا الراجل عاوتاني تصاور ولا شنو. داك اللي قلتي لي جا عندك، اللي كانت وعداتو. اللي كانت وعداتو، اللي كانت وعداتو تجوج بها، هذاك اللي وعداتو. كان جا واحد المره عاودت لك فاش كان جا سول واش مالها ما بقى ما واش كاينه في المغرب اش كدير هادشي. bon كالميتو قلت لي لا راه ما كاينش هادي تاق بيا الراجل، واخا راه هو راه يمكن شاف بعينو التصاور، ولكن كيبان لي مسكين تا هو كيتيق بيا. دازت هاد العام وتا كيجي هاد العام هذا اللي داز، جا قال لك ديرها تيايا اختك راه ها شنو راه شنو لقيت تصاور وهادي، وانت ما بغيتيش تقولي ليا، وهي راه ما قلت ما كتبغيش تقولي ليا، وهي راه ما كتحملكش، وراه ما كتحملش بنتك. قلت راه وحده فيهم اللي كبيره راه ما كتحملش بنتك، راه حيت فايتانا قايل ليها بنت فاطمه زوينه، راه مني قلت لها هذيك الكلمه وهي ما خاصنيش نجبد محسوس ديال بنتك قدامها. ايوا خاصه قال لك راه خاصة دابا هو انت قلتي لي واسمحي لي، انت حسيتيها ومحسوسه من جهتك، من جهه اي دخلتي على محسوسه. واللي مجوج بها تا هو قال لا بنت فاطمه زوينه. واش بغيتي يكون عندها، واش بغيتي يكون عند هاد المراه هادي من غير داكشي؟ هو كحله، هو قال لها بنت فاطمه زوينه. انت كحلتي على مالكي، انت مالكي كتنسبي لهم كل شيء، راه انت مكحلاها. ولكن بغيت نبرد على قلبي زعما كاين ما كاين، والمشكله ما درت انا والو. انا كيجيب لك بالك كتبرد، ولكن راه داكشي ما خدامش الصراحه. ما خدمش ليا داكشي اللي بردت على قلبي، ما درت ما خدمتش. جا قال لك راه شنو ما بغيتيش دابا، قال لي انت ما بغيتيش تقولي واش بصح دوات معاه. قال لي انا راه عندي التصاور. قلت لي انا بحال هكا، قلت لي انا يا مني تاع ديك التصاور لاش غادي تيك شفتي التصاور بعينيك، ولاش غادي تسولني انا باش نقول لك واش دارت واش دارت. قلت لي سير انا براسي انا راه واش انا قلت لي ما كنت كاع ما عارفه شنو دوزات عليا بكري، انت عارف كلشي معاوده لكلشي ومعاودين لك الناس، علاش غادي تجي تسولني انا راه ما كنقدرش نحكم فيها. قال لي بداك هو كيقصح ليا بحال هكا كيقول لي باش انا نقر ونقول ليه. قال لي راه هادي وراه ما كتحملش بنتك، وعقلتي فاش قلتي ليها سلمي ماك ما سلمتيش عليها، ملي قلتي ماك ما تسلميش، عقلتي قال لي ديك الساعه بنتك بلا مراش كانت لابسه تريكو وسروال، وراه مني جات وراه عايرتها وها قالت وها قالت وراه كتعايرها هي بحال اختي كتحدث مع خويا، هاد خويا مجوج مرتو، قال لي راه كتحدث هي ومرت خوك وراه كتعاير وراه كنسمع الكلام، يعني راه بدا كيعرف العربيه. قال لي راه اش كتقول وهاش كتقول. انايا عيطت عليها قلت لها وحشومه تعايري علاش على مرت خويا، وهي قلت لها علاش كتعايروا في بنتي حشومه. قلت لها انا مولا هاد مرت خويا، علاش هي ما كتجبدش بنت ختها، علاش تجبدي في بنت اختك مع مرت خويا، مال هي ما كتجبدش فاميلتها حشومه. صافي مرت خويا قرت قالت لي بصح، قالت لي وقالت لي وقالت لي قالت لي يا اختي، قالت لي ويه انا ما كنبغيش، علاش يمشي عندك هو كاع، علاش يمشي عندك، علاش يمشي عندك، ما خاصوش يجي بوحدو. صافي بحال اللي حسيت بها شويه بدات مع البنت، حسيت بها مزيره، قالت علاش ما خاصوش يجي ما يدويش مع بنتك. انا من بعد انايا ميكت عليها، قلت صافي دابا هي دابا راه فيها الشك، هذا الوسواس فيها راه مرضها. واحد النهار هي عطا جات الدق، انا هي بحال هكا في الدار كتجي الدق الدق. قدق شي دقانه سي مصطفى، ما نقولش لك بحال شي حاجة طاريه، عرفتي كدق كدق. اشنو هاد العام اللي داز دابا على هادشي هاد الزعنات، مالك شنو بغيتي؟ بنتك مال بنتي؟ لقيت numéro التليفون عند راجلي، numéro التليفون تاع بنتك عند ايه لقيته. عيطت انا على بنتي. وشحال ما شفتيهاش قبل ما تجي تدق عليك؟ شحال ما شفتيهاش قبل؟ واحد راه قلت لك ما عزات لا في عدوستي، يعني حنا مدايرين مني ما عزات لا في، حنا نقولوا عدوستي اللي كانت وخالتي هاد اللي خدت الوالدة، بحال اللي بقيت انا مغود عليه زعما كاين واحد قلت 8 شهور ولا واحد تقريبا ولا 9 شهور، ما نقول غادا تكمل العام وصافي ما تشوفناش. تا جات دقات عليك؟ عاد تجي تدقي يعني حنا راه تنهار تشوفتو غير في الخصام وصافي. ما تشوفنا فاش مني هضرت على ديك الكلمة فاش قلت لها ما سلمتيش مني كانت كورونا، ما سلمتيش واخا فاتت كورونا تشوفنا، وعاود ودوزت ثاني مرة ثاني يعني فاتت كورونا بالعام، وفاش قلت لها ديك الكلمة يعني راه فاتت كورونا يعني ما فاش تشوفنا وزيد عليها oui وهي ديك شي عام تقريبا مني ماتت مني ما قلت لي انا بقيت حاقده عليك، قلت علاش حشومه جا عزي حشومه راك. اخا هي جات عندك، هي جات عندك جداتهم، هي جات عندك، جات بدات كتغوت في الباب، تغوت في الباب هذيك. قلت لها انا مالك؟ لقيت numéro عرفتي كتغوت بحال شي حاجة طاريه، بحال ما عرفت شنو. انا اش كنصحاب لي من هذاك الغوت وكتجبد في سميت بنتي، بنتك بنتك بنتك، ها قولي شنو ضربتو وتقاتلتو تيا شنو، قولي بنتك لقيت ال numéro صافي. انا سخفت مع ديك الغوت كيفاش كدوي، انا كتحبها شنو هذه قتلتها ولا شنو دارت، هذاك الغوت وديك الصعوبة باش جاية كتجري والحالة وداك الدقان. حدي قلت لها واش انت بعقلك؟ وياك راجلك راه ياك راه جا راه سول عليك وجينا منك، واخا حتى هو راه قال لنا راه كتهضري مع مدار يكون عيط عليها باش تقر اش كديري تي، غايقول لها زعما راه ما كتبغيكش باش هي تقر. وبيناتنا بيناتنا فاطمة زعما ما عمرك حاولتي تسخري بنتك لهاد القضية مثلا، تستفزي بها اختك؟ لا كنت نقولها لي ولكن ما عمري ما درتها. مازال دابا راه هاد المرة قلت للوالده، قلت لها انا حالفه، قلت لها اش غنقول لك، ما غيبرد ليا قلبي حتى قلت لها تنقولها لبنتي وتشوفها بعيني، لان بنتي ما دارت والو وشوفها شنو دارت. ما dommage هذا هو اللي بقى فيه الحال، هذا هو اللي خلاتني جعراتني حتى للدرجة، لان درت شي حوايج. تصور numéro التليفون وانايا كنقول لبنتي، كنقول لها تصوري مثلا يجي راجلها عندنا وتكوني انت باركه وتدخل هي، قلت لها شنو دير؟ دائما كنتخيلوا حيت عارفين هي غياره غياره غياره، هي هاد العام كاع غنجيك الهضرة غنقول كيفاش دارت ميم مرت خويا. وهي كيف ما كان الحال تدافع على علاقتها اللي ما قدرتيش تدافع على العلاقة اللي دايرة بهذاك داكشي اللي ما قدرتيش ديري للاسف انتيا في علاقتك براجلك مولات اللي مع والده مع الاولاد. اي بصح عرفتي شنو قالت لي؟ قالت لي انا قالت لي نطيق راجلي، قالت لي انا ما نطيقك. قلت لها شوفي، كنحلف لها بحال كنقول لها شوفي راه حنا حشومه انت وراه الدم بيناتنا، وراه لا بنتي دارت لك شي حاجة راه انا اللي غدرتك وتيقي بيا وراه ربي وهادي. انا كنقول لها بحال هي تقول لي لا لا نطيق. ما تنسيش دابا بلاتي، دابا راه ما تنسيش دابا لا فاطمة راه تجمعوا عليها ثلاثة الحوايج. الكلمة اللي قال لها راجلها بعدا على بنتك زعما انها بان بنت فاطمة زوينة، والكلمة اللي قلتي لها انت بان راه انت داكشي تكبري ديري ولادك وبنتي تجي بنتي وتدي لك الراجل، والنمره ديال التليفون، يعني تجمعوا عليها ثلاثة الحوايج ما ساهلينش هادو. تا خويا اش قال لي؟ تا انا قال لي دابا راجلها قال لي مني قال لي هذيك الكلمة صافي، قال لي هي كان عندها الشك، وفاش قالها لي راجلها وتي قال لي فايتي قايلها لي، قال لي حيت هي فايت هي دايرها كتحاب راسها هي هذيك دابا. ايوا راه هادشي اللي كاين، راه ما قالكش خوك شي حاجة ما معقولاش الا جيتي تشوف. بصح معقولة الكلام اللي قلت سي مصطفى، وتا خوك لان مشكل ده هادشي والمشكلة هادشي اللي دارتو ما دارتوش هي بالسكات كي درتو انا هادشي. شوف دابا انا بغيت انا اللي بقى فيا الحال هادشي كامل. علاش انا مشاو الديور؟ علاش انا حياتي دارت؟ علاش انا ولدي كي وني ما انت ما بغيتيش تفجري خفتي من الوالد يسيق الخبار. راه لا فاطمة انت ما اختاريتيش الطريق الصح، هي حتى في المراية في الصورة. ما ما حتى العائلة كاع الا ساقوا الخبر، اللي غادي يحشم غيحشم، واللي غادي يغبر غادي يغبر، واللي غيحل المشكل ويأزر، وتعرفي بعدا شكون اللي معاك وشكون اللي ما معاكش. اما الا حيت بقيتي ساكته. اما دابا هي قرر، اجي نقول ليه قول لبنتك ولا انت نيت براسك قربي جيت راجلها تحيد لك رجليك انت، يعني بان هي تتعرف تدافع على علاقتها بالراجل ديالها. وراه هادشي وحكيت حتى الوالد قالت ليه كتصور هذاك الراجل اللي كان نصراني واللي ما خاصوش يتقال ويتقال الوالد. هي جريئة عليك هي. هادشي دابا عرفتي دابا شنو دارتو؟ راه عرفتي راه في هذيك الغوته مني جات كتغوت. غير سمحي لي الله فاطمة، انا مني كنقول انا مني كنقول تحيد لك رجليك ماشي دعوه الى بنيه العنف في الراديو، لا، هي باش يتفهموا. انا تشبيه بانه زعما هي تقطع عليك الطريق، تقطع عليك الطريق باش ما تدوزيش. لقيتك ميته. ايه بصح. وانا اكثر من اكثر عرفتي شنو قالت لي؟ قالت لي انا تي وبنتك لقاك على ديك النمرة اللي لقيت عند راجلي. دابا قالت لك دابا هي لا لقاتني انا في الطريق وتلقاني كاع ميته. قالت لك هي، قالت لك استغفر الله، الطفلة اش كتقول؟ قالت لك لقاتني انا وبنتي تلقانا ميتين. قالت لك تزيد تشعل العافية، قالت لك واخا يديروا لكم الكفن شعل لكم العافية نحركهم وعاد نخشيكم. هذه عرفتي شنو؟ راه اكثر من رجلين. راه قالت لك علاش والو. دابا هي مع شنو داكشي اللي دارت بحال يركب فيها غيره وحقد وعصاب. وهو داك الشيء ما فهمتش انا للاسف ما كيمكن يجيب الا بحال هادشي. والو علاش انا خسرت كلشي؟ وهذاك اختيار. هي ما خسرت والو. انت سكتي. ما خسرت والو. انت سكتي ورديتي داكشي، فكرتي في الاولاد، ما قدرتيش تدافعي على العلاقة ديالك براجلك حيت شوف. لا والو ما درتش شي حاجة. واش تقدري تهدني باش نقدروا نتكلموا؟ جاتني في الوقت اللي كنت. واش تقدري تهدني باش نقدروا نتكلموا؟ ما تقدريش للاسف. لا فاطمة، الا تهدنتي يا فاطمة بلاتي اختي، الله باش ما نقدروش ندويو بجوج، الله يعطيك الصبر. الا تهدنتي غتقدري تفهمي علاش. خرجت لي على حياتي امسي مصطفى، كلشي ضاع، كلشي مشى، كلشي. ولكن انت راه جزء من الغلط في الحياة ديالو. الراجل دابا عرفتي كون شفتي يا سي مصطفى كيفاش ما كانش يكمي ولا يكمي جوج باكيات في النهار، مسكين يكحوب بحال. لا بقى فيك انت دابا كندخلو على قبل وليداتو، ولكن مسكين. ولا كيجي عندك دابا هذا الراجل؟ وكندخلو على قبل وليدات وداك الشيء كيجي مسكين واخد سكنه بوحدو، ولا بحال داك كيشبر ديك 500 اورو تاع دوك. يلا قول هذا العام غيشبق ما شبرش la retraite، وقيل هذا العام يشبر. دابا انت تتشوفي راجل، تتشوفي الطليق ديالك حالته كتشفي قدام ولادو، حالته كتشفي. voilà حالته كتشفي. وكنشوف الاولاد، يعني انا اللي كنقول لهم حشومه رباكم هادي، وكيقول لك خرج علينا وكانوا بقاو عندنا ديورنا راه هادي. يعني تشوفيه يبقى فيك، يعني كيفاش داك الراجل اللي كان يمشي بالطوموبيلات وكان تبارك الله والخدمة وكان. اسمح لي علاش غادي يبقى فيك؟ اسمح لي غير الله يعطيك، ما نقدرش ندوي انا وهاد السيدة، الله يعطيك الصحة حيت عافاك، الله يرحم لك الوالدين. ماشي كل الكلام بيناتنا زعما تسمعيني ونسمعك وداك. صعيب اختي والله، صعيب انه دابا تتكلمي على هاد القضية، حيت دابا هو ايه ماشي شي راجل زعما ما ساوي ولا ماشي مع عقل، عنده كدا 40 عام فاش دارت ديك الساعة، فاش دار ديك الواقعة وفي دوك المشاكل دار داك الشيء اللي هو اصلا منهي عليه لا شرعا ولا حتى يعني اخلاقا من ناحية الطبيعية ديال الانسان. انه هو واحد الطريق اختارها هو وجابت الفلاس كما كنقولوا، راه الرحم راه بين الاختين راه مصيبة. انا كيفاش راه ما يمكنش، راه الحرام راه كيقدر يبان في مولاه، الله يستر. انت الحمد لله انك فلتي بهذوك الاولاد وبالجلد ديالك من دائرة هاد المشاكل هادو. هادو هما اللي كيبردوني وحق الله. اذا ما يبقاش فيك الحال من ديالو. يعني يمكن الا ادى الثمن راه هو راه تيأدي بعدا الثمن دابا حاليا، ولكن oui هو تيأدي الثمن، تيأدي الثمن. وعلاقته بولادو كي دايرة؟ وعلى الولاد تبارك الله بعقلهم كيحترموه، كيبقى فيهم بعدا ما يبقى فيهم يقول لك ماما ما تمني يجي، ما تجريش عليا ماما، خليه الا كان مشى للسكنه ديالو يتقداو ليه، ما يخليوش مع كاين الارضي عليهم الدراري. وطالب منك وتيطلب منك السماحة ويقول لك سمحي لي كنت راه دابا ماتت الوالدة ديالو في هذا العام، نيت عام واحد الوالدة ديالو والوالد ديالو بجوج ماتوا. وريكو تيا يا ميت فاطمة تيا ولكن واش غندير لي انا؟ لقاك خويتي، لقاك خويتي، لقاك تخدلتي، لقاك يعني داك المشاعر ديالك ما صعاب، لقاك خويتي من الداخل. oui ما يعني انا انسانه ما كنفكرش بزاف في الاكثرية الماديات، يعني كنقول انا معليش ما يبقاوش فيا داكشي، ولكن كيبقى فيك كتشوفها هي شنو كدير، يعني كنقول معليش ملي تبقى. ما تفكروش لا انت ولا هي، وخاصة انت اللي كيعنيك الامر حيت ما سمعناهاش هي. تباعدوا حسن لكم اولا باش ما يبقاش. هادشي اللي غندير انا كنت كنقول بكري، كنقول محشومه ما نخليهاش قريبه ليا، ومن انا ما كملتش كاسي مصطفى اللي دابا شنو دارت. دابا ملي خرجت قلت لك هذيك الغوته مني جات كتغوت، عيطات على الاخ ديالي قالت لي شوف راه بحال اللي انا اللي كيرجع ليا la faute، راه انا راه حرشت بنتي، وراه لقات النمرة ديال التليفون عند راجل ديالها. قال لي هو يعني اعترفت براجلها، هادشي اللي كانت خازنه شحال من عام هي قالتها. قالت لي راه راجلي، قال لي اواتي عندك راجل وهادشي كامل؟ قالت لي ها عندي راجل وها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش، عاودت لي كلشي. قال لي واش غديري؟ وجيبي هذا الراجل مني هو عندك. مشيت المشكلة السي مصطفى اللي بقى فيا الحال وزادني اكثر، هذا اللي دار دابا اكثر من الديور اكثر من كلشي. ديت الراجل ديالك ومشيت للمغرب وكرات، يمكن من بعد ما مشاتش يمكن كاع لدارها، ما بغاش تمشي لدارها، كرات غير قريبه للدار باش بان بالله خويا هضر مع الوالد بالله كالما وداك الشيء. قال لي راها غادا تجي وراه عندها وليدات وهادي وهادي وهادي. خليك معايا لحظة صغيرة ونكمل انا وياك مع كثير. توسط الاخ لا فاطمة باش زعما يلاقي الوالد ديالك مع راجل والبنت بانهم مجوجين، ياك؟ هذا ما كان. عيطات على الاخ ديالي، هضرات معاه، يعني مشات دات الراجل ديالها للبلاد، مشاو داوه يمكن باش يشهد وداروا الحفلة بوحدهم. هادشي كامل وانا ما عارفاش علاش هادشي كامل، ما عارفاش انا. هادشي داز mois de janvier، هاد اللي داز، هاد جونفي هذا اللي داز، يعني مشات انا ما عارفه والو. كنمشي mois de février، كان الوالد دار واحد l'accident، مشيت نشوفو. ملي مشيت مرة كان يتلقى ليا خويا من المطار، مرة كناخد هكا ال train، ومن ال train من بعد كناخد تاكسي. كنمشي كنلقى الوالد شتو ما سلم عليا بواحد البرودة، اوه انا جاية. اش خسراتك الدواسه مع الوالد ولا شنو؟ خسرات لي الدواسه مع الوالد، هذه هي اللي حرقات لي قلبي هذا الحال. علاش قالت له هذه القضية ديال، قالت له هذه القضية ديال راه بنتها؟ ما عاودتش عليها هي، عاودتها على بنتها. بنتها لقات النمرة وغادا وصلت للطلاقيه حقها، وهي فين شي جواج وشي فين شي طلاق وفين شي جواج. الوالد سلم عليا بواحد البرودة، مشكلة ما قالش لي اشنو كيفاش وعلاش، انا ما عارفاش. وليتي داكشي اللي انت كان عليك تحمي به راسك هو ولا ضدك. هادشي اللي voilà. وكان يقولوا لي الناس بكري، كيقولوا لي غادي يجي واحد. علاش قلنا لك بان هي جريئة عليك، قدرت تدافع على علاقتها بالراجل وانت ما قدرتيش تدافعي على علاقتك بالراجل. اش قالوا لي ولادي؟ قال لي شوفي شنو درت وما درتيش ليها حتى 1%، حتى 1% اللي شنو درت عباد الله. على جا يسول ما كاين حتى حاجة والو. النمرة التليفون اش فيها هاد النمرة، وهو كيقول لبنتي، كيقول لها شوفي راه كتعايرك، راه اش كتقول عليك واش كتقول لك، عاودي لي. هو بغى باش هي تقول شوف راه كتعايرني حتى انا غنعاود عليها. كنت الدريه قالت لك ماما انا خايفة عليك تيا تعايريني، ما نقدروش نقولوا راه ما جاتش معاك من المغرب، وانت ماما خايفة على باك وامك كتخافي منهم. حنا عرفتي علاش كنصبروا، ولا راك راه حنا مني كبرنا واشنو دارت لينا مع بانا، كرات حنا نردوا عليها بلا ما، ولكن خايفة عليك انت. داكشي فات، داكشي حيت في الوقيته ديالو ما تقالش، في الوقيته ديالو، في الوقيته اللي كان كتلقى. بغيت نسولك سؤال وكثير شوي، بغيتك تهدني معايا بالهدوء باش تجاوبيني وانت كتفكري. خليك دابا هذيك الحاجة فتناها. بان عرفنا هي قدرت تدافع على علاقتها براجلها، وانت ما قدرتيش تدافعي على علاقتك بالراجل. لا، كان راه حطمتني من جهة الوالدين، حطمتني. حيت هي كانت صريحه وقالت داكشي اللي شافت وتحسات منه، وانت ما كنتيش صريحه في الاول. واخا ماشي مشكل هذا. يقول لي انت ما مزياناش، انت اكبر غداره، اختك متزوجة وما قايلهاش، اكبر غداره. قال لي هاد الكلمة ما حطمتني، ما بغيتش تقولها لي لان ما درت حتى حاجة. علاش؟ وما قلتيش ليه؟ ما قلتيش ليه داكشي اللي طرا؟ نقول قال لي الوالدة خويا مني قلت لي شوف مني قال لكم هو هادشي علاش ما قلتوش ليك، انت عارفتهم انتم عارفين بجوج. قال لي ووصح وامك ما دافعتش عليك. قلت لي وانت مالك ما قلتيش هادشي؟ وقال لي هادشي داز وبكري، هادشي قال لي قدر الله وما شاء، هادشي صافي المكاتب مني اشنو دارت هي الكتاب تباعوا لك الديور، مشات للمكاتب. انا كاين هادشي قال لي في مرحلة ودوزناها صافي. قال لي دابا علاش النمرة كدير النمرة عند راجلها، صافي جا من جهتها. قال لك هادشي زعما كاين داز. قال لي هادشي نمرة بنتك اش كدير عند راجلها، وكترد واخا داز زعما على كيرضى على بنته هادشي اللي داز. لا هادشي خويا اللي قال لي هادشي، هذا خويا. لا باك، انا باك انا ما كنتكلمش على خوك، انا راه هادشي باش لا الوالد السي مصطفى كيفاش ملي قلت لك فاش مشيت مني ما بغاش يسلم عليا، ما سلم عليا بالبروده، ما قالش لي راه جات ولا ما قال لي والو. دابا ماشي دابا باش ناخذوا الوقت، عافاك جاوبيني غير على قد السؤال ديال لاله فاطمة. واش باك ما في خباروش هادشي مثلا من ورا فاش بلاتي من ورا فاش علمتي، واش ما قلتيش ليه انتيا؟ الوالدة السي مصطفى انا غنقول لك جا، وانا غنختصر بالضربه. جابتو هاد الايامات في هاد الصيف، جا صوبت لي من الوراق وجابتهم لهنايا. هما باغيين يجيو، ما باغينش يقولوا لي راه حنا جايين. فيما كنهضر معاهم كنقول لهم لاباس، كما باغينش يقولوا الا شي وحدين ولاد عم با اللي قالوا لي راه باغيين، راه اختك راه جات وراه جابت راجلها وراه كتصايب لهم في الوراق وهادشي وهادشي وهادشي. مني جاو كتصايب الوراق لوالديك يجيو؟ صايبت لهم الوراق وجابتهم لهنايا. مني جاو مني قلت للوالد، قلت له كيفاش انا كنسمع من عند الناس كيقولوا لي راه نتوما باغيين تجيو كيفاش؟ قال لي ايوا ان شاء الله. هي هذيك مني جاو دازوا عندها، مشيت عندها انا هنايا تبعتها. مني سمعت الوالدين جاو مشيت قلت لخويا كي هما جاو، قال لي راه جاو. قلت انا غنمشي عندها، مشيت جرات عليا هي وراجلها، جراو عليا بجوج. عاد جات الوالدة والوالدة ديك الليلة مني جراو عليا راجلها جراو ما تدخليش لدارنا هذه. جا الوالد قال لك لا ولا فوت بنتك لقات واحد النمرة. وانا ندوي مع الوالد، قلت له الوالد وتفيقتي وراه هي شنو دارت وشنو دارت. امي بركة تخمت فيا سكتي زعما كاين غتمرضيني انا عندي tension هذه، سكتي سكتي سكتي. قلت على النص وخليت النص. ملي قلت لها الوالد وهي مالها علاش هي باقا صغيرة، هي واش انا نحكم فيها انا؟ الوالد كاع ما فكرتيش شحال كلشي ديوري مشاو ليا وحياتي كاع ما شفتينيش انا علاش طلقت وعلاش هادشي كامل. كون كانت هي باقا كاع ما نوصلوا لهادشي. حد وثقل ما سكت. الوالدة انا دخلت عليك بربي، ما دخلت عليك بنيتي، ما غادا نعود ميته هنا. سكتي دابا المصيبة الكبيرة، الوالدة كتقرص فيك باش قرص بلاتي، الوالدة كتقرص فيك باش تسكتي، وهو حيت شاف راسو قدام الامر الواقع وجابته بنته وصيبات ليه الوراق ديالو وهذا هذا قال بالله صافي هادشي راه فات وصافي. بحالك واخا سامحي لي نسولك انا بعض الاسئلة وحاولي تجاوبيني باختصار شديد. واش ما عمر الولاد قالوا لك الوالدة دابا انت شتي الوالد كي داير والحمد لله حنا موفين، الا قدرتوا تجمعوا في الحلال وعاوتاني وتراجعوا، ما عمرك الوالدين الوليدات كلحوا عليك باش ترجعي انت وباهم؟ والولاد كياخذوا ديك الفكرة، كيقول لك ماما من يجي بابا ما تجريش عليه، طيبي ليه لا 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 الله يعطيك الصحة. ولكن باش يقول لك رجعوا لا، عارفين ما حتى عارفين ما غترجع، لانه واحد مسكين ولا ما يقدوش يقولوا لي. ولكن انا ولا دابا حيت كيشوفوني مني كيجي ما كتجريش عليه، جاتهم عادية، ما جاتهم عادية، ما يقول لك دابا مش بحال اللي وهو ما عمرو قال لك باللي مثلا تراجعوا وانا مستعد ان شاء الله. كيقولها ولكن صافي الواحد مني وعلاش ما تشوفيش باللي زعما الا قدرتوا زعما تشوفي توفقي بينك وبينه، ربما الحياة تبدلات وكل واحد فيكم كبار وتشدوا في بعضياتكم، وربما اللي يقدروا اللي جاي تقدروا تعيشوا حلو من داكشي اللي فات ربما. وانا اللي كيبان ليا اللي كنحن فيه حدي نقدر يجي يدخل ياكل، ما نخليش بحال محتاج شي حاجة يجي للدار صافي. اما باش والحمد لله على هاد الرحمة بعدا. هاد الرحمة راه يجي من وراها، يقدر يجي من وراها كل شيء. شي هاد الرحمة هذه يقدر يجي من وراها ربي سبحانه وتعالى مؤلف القلوب، الله يألف القلوب ان شاء الله بديالكم. وانا كنشكرك بزاف لاله فاطمة على التواصل ديالك معنا هاد الليلة هذه في هاد الصلة هذه. كنشكرك بزاف لخويت قلبي وارتاحي، والله الا عرفتي شحال وانا كنتسنى في هاد الفرصة. هذه هي الرغبة ديالنا، انك ترتاحي وتحسي داك الاحساس الجميل وسط خوتك. وشكرا لك لاله فاطمة على التواصل ديالك. دابا الشاهد عندنا في هذا الامر الاخوان ماشي الواقعة بالضبط اللي حكات لنا ديال فاطمة ديال انها تشبه قضية الاخت هند من قنيطره اللي كانت الاخرى دات ليها الراجل اختها نيت ولا.